Bon, تاخذوش عليا، عندي plein de taches من جوك باهي يخسر عليك. عندي ديما محليك. les taches de grossesse. لاباس عليك، جوك باهي يخسر. نحكي لكمش، مش قاعدة نوري في روحي برشا على هذيك، خاطر تحبهم يتنحاو في ساعه. لاباس عليك، جوك باهي. اه، قال لك c'est bon، just looking. لاباس عليك، ما احليكم يا. تقتل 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 هيك. Thank you les babies. Donc خلينا نفسر لك انا شوي ال plateforme هذيا. فيها des streamers يستريمي، وفما اللي يبدا يلعب يجيمي، وفما اللي يحل live كيفنا نحنا، وبرشا جماعة اخرين يحلوا live مع اصحابهم، يقعدوا يحكيوا هذيك de tout de rien. صحيح، احنا لقينا concept اللي هو ما صارش قبل، اللي ما فماش couple في Kick. اه فهمت. اي احنا couple. صحيتك، احنا ال couple الوحيد توا على Kick و ça va ماشيه، ça va، جوها باهي وكل. هي فما فلوس ولا ايه؟ Bien sûr، الحمد لله. تربحوا بها؟ الحمد لله. تربحوا؟ الفلوس؟ نربحوا. نربحوا بال كيفاش يعملوا؟ de vues. نربحوا بال nombre de vues. قداش؟ كل ما قداش يتفرج فينا، كل ما نقعد. وعلى اكثر قد ما سوايع. نقعدوا اكثر سوايع. معناتها توا العباد اللي قاعدين يتفرجوا فينا، تمشيو تقولوا للناس الكل اللي تعرفوهم، صحابكم اللي عندهم Kick، يجيو يتفرجوا. صحيح، تقول لهم share، تقول لهم share وال live. اه، share وال live، share the live. Yeah. Okay، ايا share وال live الناس الكل. Déjà اول حاجة تعملوها هذا شنو؟ وينو tonton خليل يا مريوم؟ So cute. Tonton خليل. محليهم يا ربي. تعرف شو نفسر لك فاز؟ ميرسي. والاسمر. يلا. شكون الراجل هذا اللي جانا؟ فما راجل، شو تشتكي؟ شاكيل اونيل هذا. شكون؟ ايه، فازة غادي تجينا. لا، ريت لي. فما راجل ليه ما نحكي؟ إيه، هو ايه، باش اللي حكى. نفسروا لك، ريت هذوما العباد الكل يتفرجوا، ينجموا يعملوا des abonnements. كي يعملوا des abonnements، فما اللي يبعث un abonnement، فما اللي يبعث 5 abonnements، فما اللي يبعث 10 abonnements، 25 abonnements، كل واحد قداش يحب العباد يبعث. تابوني يروح على chaîne. ريت فلوريدا ذا، فلوريدا s'est réabonnée الشهر هذا، نولي نخرج له ديما. ينجم يتفرج فهمت؟ فينا. وفما ال gift sub، معناتها العباد توريتنا احنا ملي حلينا ثلاثة بعثونا des gift sub، باكي كادويات. هاي. ال gift sub الكعبة اللي 5 اورو. الكعبة ب 5. يبعث لك 5 اورو هكاك باش هو كي واحد يتحسن. يبعث لنا sub، فما غنية تخرج اللي هو ايلان يقول. هايلان ولدي يقول sub sub يا يجينا بابا. Sub تسمعها. اه، c'est trop mignon. بي سمعوني sub ميلا نحب. تو يجي. لازم تو لازم يجي. فما sub، الاولاد كنت تنجموا تبعثوا قديش sub. الكعبة ب على 5 اورو؟ اي، واحدة 5 اورو. Hey, 5 euros, ça va, c'est pas trop cher quand même pour moi, non؟ Hello. Donc ريت الميكرو هذا مثلا. هيا ابعثوا لنا sub، خلينا نشوف c'est quoi le son. Sub sub يا بابا. ريت الميكرو هذا، ريت الميكرو هذا شريناه من عند les subs، عباد بعثت لنا سابات، شرينا ميكرو، كل مرة نحصنوا حاجه، شرينا étagère، شرينا فازيات ضوء، فهمت؟ به. فهمت فازة ولا هكاك؟ Donc à chaque fois تشريو des trucs avec. كل ما هما يعطيونا. هما يشجعوا. يشجعوا. معناتها streamer باش يحسن من ال setup نتاعو ويحسن من ال live. قبل. يا بحري، نحب مريول tonton خليل. يا بابا. Oh my God, so cute. Wow. فهمت الفازة؟ انا rien que على الصوت هذا لازم تبع 500 sub اليوم. شنو توا اربعة كا وانا مازال كي جيت، ça fait combien de temps؟ 5 minutes. Chaque 5 minutes je veux un sub, please. باهي بابا. هاي les babies هاي. اقعد صعب نصبحوا. لازمنا نعملوا هاي نحن لازم نعمل story. نعملوا انستغرام. Okay، حاجة ثانيه، يحبوا على مريول tonton خليل. باش نجرب نشوف كان عندنا مريول تاع l'Espérance. ولا équipe nationale. اه، ولا ينجموا يعملوا له مريول façon يمشي ترجي ستور. عند l'équipe nationale اسهل، مو بالكشي فما عباد مش مكشخين. اي اي اي. صحيح. فهمت؟ صحيح. زعما فما مش مكشخين يتفرجوا؟ هو الاكثرية رانا اللي يتفرجوا فينا راهم مكشخين الاكثريه. الأكثرية. اما مرحبا بهم اللي مش مكشخ. لا لا، مرحبا بهم الكل. فما برشا يحبوا l'Étoile، خاطر كي قلت بابا يحب مريول l'Étoile. L'Espérance، l'Espérance، l'Espérance. اي، لا لا، l'Espérance، لا l'Espérance. CAB هاك CAB. اه، فما برشا. يجيو. يلا. هاي جرفتوس تي ملا جو. قلت لها جيت مع باهي. ال cousine نتاعها. اتو نشوفوا شنو النجم ترجي دولة. Yes, of course, mais tous les clubs في تونس باهين، donc اما number 1 quand même. بقشيشه. بدلت. اهلا. Quand même سهلا. number one c'est ترجي hein. احلى سحروش، تنجم تعمل درا شنيا، تعملوا طلع على compte انستغرام. Oui، قلت لك برشا عباد يحبوا l'Étoile، ريت قلت. Ah c'est vrai، l'Étoile brigade rouge. خاطر تعرفوا علاش؟ مرة قلت بابا خدينا بابا étoiliste، مرة قلت بابا étoiliste، هاجوا في الشات قالنا حتى نحبوا. احلف. كنا وخيين، رانا كنا وخيين. Bon، انا بابا يحب ال club، وريوني فما والله. clubiste. انا بابا يموت على ال club. Impossible. والله بابا يموت، وخديت له ال capitaine تاع تاع l'Espérance. l'Espérance عاني. اه يا كيس. ال capitaine تاع l'Espérance، اول مرة تقولها اللي انت بوك يحب ال club. اي، بابا يموت على ال club. بالحق. اه. في بابا بالك يموت اللي على انا ال club. بابا التوا اما باش انا نموت نصدق. على l'Espérance، donc في الدار ما عندناش الحق نتفرجوا في الماتشوات. معناها ال derby impossible. ليه؟ معناها واه تتكسر. لا. ليه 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 ليه؟ كيما انا بابا ليه؟ انا بايرمي télécommande وكل تلفزه تنجم تطيح، impossible. انا نهار السبت لا، اللي لا. فات انا بابا ما حكيناش مع بعض. ليه؟ نحن كي كنا صغار كنا نسمع انتم تخرجوا عليا، ما نحبش نشوفكم في الدار. نخرجوا. انا و le côté de mon père كنا espérantistes. بابا c'est le seul clubiste. في عائلته هو le seul clubiste. كان هو يحب. اه يا. ما نجمش نسالك على امك خاطر ماهيش. مانشستر يونايتد. OK، اما شومك من مانشستر انت. اي، اما هي ماما elle est fan de مانشستر سيتي. خاطر دارها بحذا الستاد نتاع سيتي. Donc ما elle déteste مانشستر يونايتد، وانا و mes cousins يحبوا يونايتد. بالطبيعه. ديما نعرف les parents en fait. ليه هما هكا، هي هكا. Voilà. مريم ديما عكس امها. اي، ديما c'est le contraire. شيخ تعمل وفي في تونس جو. ما عندها حتى club تحبوه ولا ما تبعش؟ معناتها اللي يربح يربح. الحق نتاع ربي تبع في خليل كانت. بالحق. اي. تاو بوك وحده. اللي يحارب. ليه ليه، تقول يا اخي علاش انتم ديما؟ اي، اختارنا، يلا بدلوا. محليكم الكل، محليكم الكل، اي. احكي لي مريوم، عندي برشا ما ريتكش. شنو باش نحكي لك؟ احكي لي انت ساعه، انت tu es papa de deux kids. Oui. وانت un kids. Un, deux kids، un kids et deux filles. ما شاء الله. اي. روضة. اطول منها بناتها. ما شاء الله، صلي على النبي. بارك كبار. الله. اي، كبار. بالحق. كبيرة عمرها 20 ans. ما شاء Et la الله. deuxième 18 ans. بارك عندك الله. طفلة عمرها 20 ans. انت ما شاء الله. ريت، تبارك الله. تبارك الله، ربي يفضلهم لك. انت كيفاش توا الحياة مع هاي لازم تحكي لنا. سهلة. مش سهلة برشا برشا. والله الحق الحمد نتاع لله، ربي. كي واحد يلقى شكون يعاونو ذيك اهم حاجة. باهي. من عليك. انا ماما تجي تطل de temps en temps خاطر انا حمامين. تعرفوا. Donc عندنا ماما تجي تطل وتعاوننا وكل شيء. Sinon j'ai une nanny H24. اي. اي، في الليل عندي équipe، عندي staff médical كاينوا. اي، اما نتصور هذاك كي ال période الاولى معناتها. Jusqu'à maintenant. بالحق. اي، مازلت حتى. قد يعملوا. Dans 10 jours, il fera 3 mois. 3 mois. Ouais. أول مرة باش يعرفوا قد عمره exactement. 3 mois. اي، خاطر انت قلت من بعد. Personne ne sait. خاطر أنا j'ai annoncé le 14 février, or qu'il est né en janvier. OK. Voilà. انت تعرف بنت؟ ها؟ تعرف. Oui, bien sûr. Ouais, j'ai vu. خنفوس. ماماتك بعثت لي ندو. هاي ندو، زعما تخرج فينا. باز باز باز، يعني باز باش commente. هاي مريومة، شو عندنا جديد؟ شو ما عندناش؟ شو عندنا جديد؟ شنو انستغرام؟ شنو الخدمة؟ شنو الحياة؟ شنو جديد؟ À part بامبينو. À part le bébé, كيما تعرفوا, j'ai eu une petite pause de 6 mois, خاطر سكروا لي l'Instagram. Donc قعدت pendant 6 mois je galérais, en plus j'étais en pleine حبيلة. معناتها حبلة، 6 اشهر مسكرين علي انستغرام شوية، انا نرجعوا هما يخلصوا. وعملت compte اخر وقتها. عملت un autre compte je l'avais fait avant كي يتقص. اه، جاب ربي. عملت حضرته لحاجة اخرى يا اخي، كي سكروا لي لقيت. لقيت ال compte اخر تنجم تخدم بيه. احكي لهم ايش صار فيا، نعوم وقتها في ال piscine وكل نطلع يقولوا لي اسمع ال compte رجع. رجع، هي ترجع تحل أو يعاود تقص. شنو الحكايه؟ فما شكون؟ فما شكون خلص شكون يا اخي، on a كيما صار خروج مع Non, moi c'était plus grave. لا، هي قد قعدت جمعه، non. هي ماني ماكس 6 شهور. انا 6 mois، هي قد ايه؟ قعدت ظهر لي ما خلود. 4 ايام، 5 ايام. انا 6 mois. هو يرجع ويعاود. انا 6 اشهر رجعته 18 fois. فما عباد طلبوا عليه 10000 دولار باش يرجعوا لي الانستغرام، قالوا تعطينا 10000 دولار رجعوا لك الانستغرام تاعك، sûr، t'inquiète. باديس قال لك، باديس streamer كان invité نتاعنا البارح، قال نحبها وقلوب. البارح، اسمع، البارح. البارح هبل. اسمع، البارح يقول لي راهو اليوم مريم، علاش جبتوني علاش اليوم؟ جبتوني نحب اليوم؟ نجي مع مريم. يا. علاش يا ربي؟ اي جاي، اي جاي. وينو هوني؟ هو في جبل الاحمر يوسف. يسكن في جبل العم. جو في جبل الاحمر. جوي. عندهم برشا ambiance. جوي. جو على الاخر. مشيت مره الجبل الاحمر، باش نحكي لكم ذي الحكايه. حتى أنا مشيت. كان يتفكروها ولا ليه العبيد، قلتها عند اسمع يا بنتي، جات لحومتك راهو. عند هيدي زعيم. alors مشيت جبل الاحمر، شنو باش نعمل؟ دخلت ساعة هكا في الليل وكل من الاول. مشيت في الليل؟ اي، انا كي نصدم على جبل الاحمر نصدم في الليل راهو. هي صدمت البلايص اخرين، ما تصدمش على الجبل. صدمت على فلسطين باش نخاف في جبل الاحمر. لا، طيارة على الاخر، نقول لك حاجه، رجال جبل الأحمر. يكلمك حد. انا جاوني في الليل، وقفت الكرهبه، فرحوا بيا الاولاد، قلت لهم بربي وين استوديو وقتها نتاع ارماس. ارماستا. مكويك نتاع ارماستا. خاطر طلعت الاستوديو في الوحيد. الاستوديو. سجلت غنية. حكيت. سبت فيها تونس الكل. وروح. وروحت، قلت له هاي باش نخرجوا الاغنيه، لا قال. ما فهمنيش. لا يا اخي، كي رجع للهادي سالم قالوا impossible نخرج الاغنيه. سبيت الكل على كل فما حدا حد ما خليت حد اما نقول لك حاجه، تو الكل مريض معهم صحاب اللي سميتهم في الاغنيه، والله. والله. اي normal، نجم نخرج. الكل معناتها ليه هو خلي يقتلني، هو تو يوصي. يسمع، البارح قلت له عندي كيك، مش بعث لك message، قلت له ربي يستر، قال لي مانيش بنتفرج، انا نخاف. لا، جابها باهي نخاف معانا. منك، شنو باش تقول؟ لا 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 لا، جوها باهي معنا نحن. تقلب بالدنيا. لا لا، معنا نحن جوها باهي. في شو اسمه؟ أبو فارس. ابو فارس. هكا توا. كاني انا ما عندي. اما انا مشيت كليت في الجبل الاحمر في بو فارس في القايله. حتى انا. عندي برشا. حتى bon انا عندها توا اكثر من 5. ما عنديش برشا انا. يا اخي روحية بالها. كي ملا اي نعملوها، نمشيو نعملوا تصويره غادي. احلف والله. نمشيو ناكلوا. نجيب حذاك باديس. غدوه نمشيو نفطروا غادي. نعملوها، لازمنا نعملوها، لازمنا نعملوها. هاي هاي. باديس، هيا نجيو، والله نجيو، normal، مش فيها، سامحني، هاي هوني معناها وعلى المعارف في جبل الاحمر. تاعنا جبل الاحمر. اباب ندخلوا هكايا كتفنا الفوق، donc سكروا لك ال compte. donc سكروا لي ال compte نتاع انستغرام، رجعته، mais entre-temps كي رجعته j'étais presque مع l'accouchement، نستنى، j'étais pas وقت حكيت معاك. اي، c'est vrai، c'est donc ما نعرفش على روحي وقتاش باش نولد exactement. ولدت. J'ai pas pris de pause، la vérité. Dès que ولدت رجعت على الانستغرام. ما شاء الله. اي، حبيتش نخلي لي. اي، خاطر هو تقول انت سيرجع ال compte. وكل رجع يزي. وهذيك هي، سامحني. هو راهو c'était un mal pour un bien، تعبت على الاخر pendant que تنحى ال compte، mais en même temps j'étais obligée de me reposer خاطر نسمع les hormones، هبلت راني وقتها، donc il fallait pas trop que نخرج على انستغرام وكان surtout période الاولى، تصور معناتها مع المحمد وكل، راهو مع انستغرام. صار فيا، صار surtout انا je suis très nerveuse، ماك تعرفني. مع تصور الوحم نتاع مريم، مسكين خونا خليل. والله سامحني. بعد. يبعثوا هي وتو يقولوا له خاطر. عشت انا مع دودو division 5. ولا يوسف. راهو يهول، راهو يهول. ما توحمش انت، تنسانيش عاد على المريول. انا j'ai proposé l'idée، قال لك تجيب المريول ونعملوه giveaway في الكيو. باهي، OK. تجيب نعملوه. OK، نعملوه giveaway ونربحوه للشكون؟ واحد من un des t-shirts que je peux avoir. لا، شنو ما توحمتش انت؟ ليه، مش ما توحمتش، اما مشكل ياسر كل. اسمع، ايش نقول لك، مش نسي الكل كيف كيف، كل مراة عندها الوحم نتاعها، وكل مراة شوف فما عباد يتوحموا ولا شهر الكل، شبيك؟ وراس عشرتنا تو قبيلة برك كنت نحترم، عندي 10 سنين نعرف مريم دبي. ايوه. صح ولعب والله. اه عندي، صحيتك صحيتك، 10. اقسم بدين الله، والله يا مريم عملت لي شهر. هكا طلعوا. لا، الشيء هذاك ما في اللحم هذوم. انا قلت لكم شنو جا لحم ارماس. لا، فلس معناها. هكا. فلس. ما عندك حتى فكره. الحمد لله ديد، وانت توحمتي على الملاوي، برافو. ليه والعومين. وحمدود وباب. عديته الكل ومشى جاي على باريس، مشى رفقه هلو هاني جاية بابا جاي، هاي نمشيو direct. الطفل مش يجي فيه اش Hermès. اي قالوا لي ولدك Hermès. وتمشي تعدي la journée غادي قاعدة. اي نمشي نشري مخده لولدي من عند Hermès، couverture لولدي من عند Hermès، نطلب خليه يدخل اسمع chérie عجبني المخدة وال couverture. هي هو في باله مخده و couverture normal. Hermès. المخدة سومها 680 اورو. 680 اورو. والفراشيه 1500. okay. علاه يا بنات؟ والله لا في بالي. فراشيه. تي. اخطاء والله الحمد لله، bravo و merci على الوحم تاعك، جيب كراس. ريت ريت، الحمد لله الحمد لله. ميرسي، تصورت حاولت وحمد. bon، jokes aside، الحق خاطر حبيت ندلل ولدي. bien sûr، ربي يحفظ ربي يحفظ. ربي يا اخي نعيش بالله ملا شنو يتبدل مريومه فيه؟ اه. شنو يتبدل؟ فينا. كي جبت. انا تبدلوا برشا حاجات فيا وقت اللي عرست déjà. تاي. oui، احنا نعرف. كلنا ريناها. الناس الكل شلقت يدور شلق. عامله لا، ونحن frein. أصحاب. هو ال frein عملته بتربيه راه. اصحابك القراب زاد. اما حتى ال version الاخرى، ال version الاخرى. ليه يزي منها ليه؟ تخرج في في بالك هو عندي 3 ايام باش قلت لك في الدار، وقتين جيت البارح، عندي نهارين ولا نهار، انا وقت جيت البارح، هاي البارح جيت، donc قلت لهم اسمع راهو راهي تعيط، راهي من الداخل تحب تخرج مسلسله، خزان عليها، سيبوها شويه. والله ما احلاها ال version هذيك. نعرف. والله ما عليها la vérité، شو la version هذيك c'est moi mais من غير خوف. مش توا خوف توا. مش question de خوف، كيفاه. تحترم. اي. ال respect. اي صحيح، ارزق. قبل كانت وحدها رئيس جمهورية روحها. ليه يا بنتي، انا جمهورية وحدي. اي انت جمهورية نفسك. انا بجيشي وبوليسيتي وبجوي وبتلفزتي وبراديوي. وكل شيء. ال entourage نتاعك زاد بدلته شويه على خاطر فما كانوا يزيدوا يشعلوها. oui. مش يهديوا. انا 4 سنين. oui. 4 سنين. هذه الوحيدة كان يهدي هو هذا. 4 سنين. كلهم 4 سنين تلفزة مع مريم، تعبت psychologiquement. في كلام يقول لي ماو تعبت. ça va، الله غالب، ما هو ميسالش تو نلقاو. لا لا، تعبت تعبت تعبت. كيفاش الدنيا، تفكر وقتها مرة يا جينا بالسيوفه قدام التلفزه. يا ودي تعبت. بالسيوفه قدام التلفزة والله. وكلها حبست. طلعت في كرهب. كلها حبست، شكون خرج؟ شكون خرج؟ خرج الأولاد ولا جراندايز. اسمع، ومعاك وشكون تخبي فيا في الكرهبه نتاع شمس الدين باشا في المال. لا، هذيك ولا هذيك. هذيك وقتها هذيك خليتها. طلعت في الكرهبه وتخبيت وطلعت في المال. خليتها. وليت قلبت الدنيا، شو بيك، عملت ثورة راهو، انا ثورة ما شطر العباد ما راوش الهيب. ثورة. ثورة. أي. كنت ثورة ثورتي. ليه ليه. يا ودي. حاجة ريت. أخرى. اللي الحكاية هذيك اللي نعرفوها الناس الكل على مريم، راهي elle a été retirée de son contexte. راهي الكلمة كي قالتها ما قالتهاش ساكه، كي معناتها فما موضوع قالت فيه الكلمة هذه. هما. ليه، on a vu les statistiques تاع les femmes divorcées. تاع العنوسه، ليه العنوسه. تاع اللي pas mariées، مش عارفين. تجبد في contexte. صحيح. اما هما جبدوه لك هو l'extrait اللي هبطته التيس على المشكله. وبعلوش ضحك المريول وهيج عليا، قلت له هيج هيا باهي okay، وانا ما تعرفني je joue le jeu، ما نخاف حتى شيء، donc c'était ça le truc، mais quand même y avait علاش. وقتها خرجت الحقيقة من ال contexte. Bon، هي برجولية زلطت، ما خرجت من ال contexte نتاعها زاد en même temps، اما بالرسمي فما عام في التلفزة والله. خايفين على الكل. تعرف شنو نقول لاصحابي؟ معناتها قلنا مرة نحبها اختي معناتها، اما مش معاها فرد راي، انا نحبها سيدي ندافع عليها معناتها، نحبها معناتها ما نجمش. وديما وبرشا عباد من بعديك عرفناهم من بعد عرفوك، قالوا لنا برجولية. عندك الحق. العوام اللي تقول لنا راهي مريم عبد مش normal. انا ايش قلت لكم قبيلة قبل ما تجي مريم؟ قلت لكم راهو اللي تراو فيه مش هي بينا اللي تعرفوه في الدنيا، راهي في الدنيا عندها قلب كبير برشا، وراهي ياسر معناتها تقف مع العباد وتحب العباد وتعاون اللي تعرفوا اللي ما تعرفوش، اللي بيك تعاون العباد ما تعرفهمش اكثر اللي تعرفهم. حتى ال comportement تاعها في الدنيا مع العباد راه مش مريم تاع التلفزة حشامه. حشامه. اللي نقول له مريم دباغ حشامه على يقول لك لسانها طويل وكيف حشامه. يقول لي مستحيل. يوسف. يا اخي مهبول يقول مريم دباغ حشام، ما كيفاش يحكي؟ يدي والله نقول لهم راهي حشامه على الاخر ومتربيه كي تقعد معاك. متربيه ما يعرفوش. يا ودي باش بعد فما عباد نحكيو لهم الحكاية هذيك يعرفوك يقولوا لي والله بالرسمي كي قلت لنا كل عام. Oui. ايه يا حسرة. ومن التلفزة اصلا مريم. اي خويا يا ربي بلا. وفي ريت في التلفزة في معناتها ال expérience التلفزة ما تحبش تقولها. حكينا على ال vocal نتاع مريم دباغ وسامي فهري يحكيو في sujet على ال politique، سرق من تليفوني ال voice هذاك. Long story short story، خاطر tout ce qui est politique on évite. اما ليه انا مسجله روحي. Okay. نحكي له سامي مش خاطر نعرفش مش نقعد نكتب انا، donc c'était plus facile. حاضر على l'époque. Y a quelqu'un qui savait اللي انا مسجلته وقتها ال voice، يا فما شكون خذاه من تليفوني parce que j'avais jamais, faut savoir que j'avais jamais de code sur mon téléphone. اي صحيحه. عمري ما كان عندي كود. معناها تليفونك مطيش نجم. ليه ما غير كود. اسمعوني باش نحكي لكم حكاية باش تموتوا بالضحك، بالرسمي باش تموتوا بالضحك. فما العام الاول نتاع مريم في التلفزة وانا مازلت كي دخلت مع مريم، وانا اول ما دخلت مع مريم courant كان ما يتعداش. علاش حاسب رايك؟ على خاطر وقتها ليه؟ على خاطر انا علاش دخلت للتلفزه وقتها وقت عملت فيديو على مريم. صحيح عملت فيديو على مريم على يوتيوب، ضربت مش normal 1 million de vues. فاصلي شنو فوق اليوتيوب بابا il a adoré، قال لي الطفل هذاك عجبني برشا. وقتها ولينا صحاب مع يوسف يا اخي، وقتها ولينا معناتها ولينا اصحاب تك تك حسيلو. فما العام هذاك الاول مريم كان قربحتها التلفزة معناتها. J'allais faire ta couleur de cheveux aujourd'hui et j'ai eu peur la dernière minute. À dernière minute, j'ai pas ton cœur. انا قلبي كاسح. من بعد ياخذوا avis d'expert. اما هاو يديت رفقه. يديت رفقه. ناخذوا avis d'expert بعد. حنكمل لكم عاد العام الاول مريم قلبت الدنيا، كيلبه. وفي l'entourage نتاع التلفزة ما تنجمش تعطي ثقة لبرشا عباد. هي حتى حد وقتها. صحيح. خاطر الكلهم يعطيوني سكينة في ظهري pendant les tournages. اي je t'explique un truc، شنو حكيت لكم؟ انا حكيت لك انت. Vas-y. عاد نهار من النهارات مريم دري شنو نسيت في الدار، في دارها. تلوج شكون باش يمشي لدارها و en même temps خايفة باش تمد مفتاح الدار. ما تعرفش. جيبوا لي لابستي حوايج. لابستي حوايج صحيح. تلوج منها ومنها قالت لي انت اكا هو المفتاح تدخل بيه. رد بالك يا يوسف تعطي المفتاح. مش انا ماني فرخ صغير. مازلت خايف وتلفزه ومريم والبوليميكات اللي تعمل فيهم وكل شيء وباش نمشي للدار. نلقى في دارها. حكي لي في مفتاح دارها. دخلت للدار وبديت نتخيل فما حس. تشهد. تخيل فما حس براكيوني باش نموت لهنا في الدار. مخي حكي لي ما نعرفش عليك. هي ما راهي اللي فات اللي وصلت عطاك المفتاح نتاع دار راهي déjà حاجة كبيرة. انا ماري برا من الجمعتين الاولانيين. اي ça y est. انا شو وقتها اي واحد يتكلم ولا يحكي على يوسف في réunion ولا حاجة ça y est direct ما عينيش نصور، ما عينيش نصور، ما نصورش. المرة اللي فاتت حكيت لهم كيفاش درت لعمر جناح، مش عمر جناح، شو اسمه الليخ الكبير، عمر الكبير. درت عمر جناح مولاي 9 قلت له انت ايش تعمل لهنا؟ تذكرت في مريم معايا في دار الراجل. ليه؟ ندور في التلفزة حكيت لهم في الشات، ندور في التلفزة وتعديت نلقى واحد مكستم هند مظاهر معناتها لابس عليه. من فضلك هنا. دار لي قال لي ايش تعمل ولدي انت لهنا؟ قلت له انت ايش تعمل لهنا؟ Impossible. هكا direct مشيت دخل البيرو يلقى مريم وكارا وكل شيء، قال ما ادري شكون. ايش يعمل لهنا؟ مولاي المول دارو في دارو السيد. انت ايش تعمل لهنا؟ قلت له انت ايش تعمل لهنا؟ في بالي هو ما عرفش، ما نعرفوش، عمري لا ريته في حياتي. عمره ما راه في حياتي. نعرف خوه خاطر خوه كورة وكل ابوه وقتها هذيك ابوه كورة وفهمت، اما هو ما نعرفوش اول مرة. يا حسن احكي لك هكا des anecdotes هكايا صاروا في les coulisses، حاجات هكايا ما تحكيوش، عطينا l'exclusivité للاصدقاء نتاعنا. فما باش نحكي لكم انا الرعب، تعرفوا الرعب، الرعد يدخل قبل ما نبداو نصوروا فما les réunions يتعملوا، انا مشيش ال réunion. Okay. انا نخلط من بعد نجي ça y est لابسه وحاضره كنت عادة directement ال plateau. علاش؟ على خاطر من الاول هما غدروني كي كنت نمشي ل les plateaux هما يعملوا كلهم réunion ويعرفوا اش فما les sujets وش. انا عمرهم ما قالوا لي فما réunion. انا نجي قد شعري و retard تدخل direct. وندخل طول في البلاتو، يجوني سؤالات نلقى روحي انا وانا رجله على الاخر. يجوني سؤال مانيش نجي نكذب عليك، نعرف التلفزة الكل تتفرج فيا. يصرفني ينشدني قداش تصرف، ينشدني ما نعرفش درجه. تجاوب على جاوب نيتك. على نيتي، انا مانيش جايب باش pour complexer. كانت ناسيه اللي هي في التلفزة. وانا لا مانيش ناسيه، انا نعيش هكاكا. هي انا direct. je suis droite. باش نجي نقول والله ليه راني نصرف 10,000 في النهار، علاش؟ ليه؟ هي تقول في الحقيقه، علاش تكذب على العباد؟ معناتها نحكي معاك، نحب نقول la vérité، je savais pas qu'il fallait mentir en fait. فهمت؟ ومن بعد حسيلو donc le premier épisode il est passé، le deuxième، le troisième، le quatrième. من بعد وليت اي star جديد باش يجي معانا في البلاتو يدخل البيرو، يعملوا هما réunion، يقولوا بربي براس امكم كلموا مريم، قولوا لها راهو ما تنزلش عليا راني دراسة gentille. واللي يجي مغني وفنان وممثل يقولوا بربي يقولوا للمريم. يا اخي جاو قالوا لي اسمع، راهو هذا قال عليك هكا، يا قال هكا، OK. ايش معناها هما يعملوا réunion وانا يقولوا لهم هكا وانا مانيش موجوده، وزيد زعما يقولوا للمريم بربي ما تعمليش. هكا. اما برجولية مريومه جات période وقتها. يا اخي تحس هذيك نتاع ولدك شو اسمه؟ ساب ساب يا بابا. توجي. خذكم وين ساب ساب يا بابا كل مرة كيك. برجولية مريومه جات période وقتها حبوا يكتبوا لك، تتذكر ال période هذيك؟ j'ai jamais accepté. حبوا يكتبوا لها شنو تقول. برجولية ما يمشيش معاها. ليه عملتها مرة ولا اثنين؟ جربنا مرة، c'était nul. مش c'était nul، c'était pas moi، donc j'ai pas accepté. ما تكتبليش، قلت انا كان باش نجي باش تكتبوا لي حاجات ça sert à rien، j'ai pas envie d'être là pour être عبد. هو العباد لازمها الحاجة اللي لازمكم تفهموها، c'est que انا في التلفزة caractère ي ياسر قوي، خاطر نتحول نحط ال carapace نتاع l'attaque، على خاطر كي ريتهم هما شنو يحكيو ورا ظهري وش يحضروا وش يتكتكولي في السؤالات، فهمت لي هما قاعدين يخرجوا حاجة خايبة. donc انا la meilleure défense c'est l'attaque، j'étais obligée d'attaquer باش ندافع على روحي. Oui, donc c'était ça. donc انتوما ريتو la version تاع مريم راكبها العصب ومحصوره ما بين العباد الكل sur le plateau، attaquer attaquer attaquer، وانا je وكانوا limite العباد اللي يجيو معناتها يجيو يبداو خايفين منها، خايفين خايفين شنو تقول. I love you. فلوس زينة فلوس. ميرسي صافي. ميرسي صفصوفة، احلى برلين، احلى المانيا من برلين صفصوفة. merci merci. برجولية فما invité واحد. Ich liebe dich. Ich liebe. فما invité واحد. معناتها ich habe Hunger. Ich habe Hunger. Ich bin satt و ich habe Hunger. Ich bin satt. جعت وشبعت. جعت وشبعت، هاكا كتبوها. حتى من الالمان الكل تعلمت كان جعت وشبعت. ليه تعلم الكلام زايد الكل. اكثر حاجة تتعلمها في اللغات هي ديما. صحيح كيما نحن كي فما invité واحد بركة برجولية. ال subs الكل من برلين. هيا المانيا وريوني قوتكم. ميرسي يا المانيا. قلت لك فما invité واحد. خليل شمام كابيتانو. انا اقوى اكثر joueur titré في تونس. خلينا نعذبوا كلمة معاكم. نعذبوا كلمة. نسير انا تلمينا. صحيح. déjà باش نقول حاجة فيسع brièvement، في بالك اللي مريم في les concepts اللي عملتهم الكل جات. oui كل. oui. الا في عثره اما جاي خالي. اي اي اي. ديما عندي واحد من العائلة. اي صحيح صحيح. وخدعتوني فيها. في بالهيش وكلمتني. طلبتهم قلبت الدنيا. علاش؟ كيفاش ما في باليش انا؟ ما قالكش وقتها يوسف؟ لا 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 انا قلت لها حاسب invité واحد عندي انا مريم زبطت معاه واحد برك، اول مرة باش نقولها واحد برك. باش تهيجني انت تو. واحد برك عندي انا زبطت معاه خاطر برجولية معناتها بالك عندك الحق. لا هو كعبد راجل كبير. لا مغني. شكون مغني؟ ما تدخليش تعاود تجبد لي على ذاك. انا شكون؟ قول بالكش انا وياك. لا قول انت. شكون؟ نلعبوا pierre feuille ciseaux. OK. لا فرود زويز نعرف نلعبها. انا زوز. انا قلت لك pierre feuille ciseaux، انت قلت لي فرود زويز، نعم الدنيا تبدل الحياة. هاي انا زوز. انا فرود. OK 1 2. انت ربحت. اي فروض انت تقول لي شكون؟ شيب شو اسمه؟ شفت مش الشيب بشير؟ اي voilà. لا مش الشيب بشير. مش الشيب بشير. لا لا، حتى شيء ننسيوها. تعدي. واحد بركة انت زلت معاه هو محمد الجبالي. c'est qui محمد الجبالي؟ هذا c'est qui قلتها له وقت. علاش يا اخي حقها تنجم تقول ما تعرفوش يا اخي سامحني. انا هو فكرني فيه، فكرني. محمد توري التصوير. تنجم تقول ما تعرفوش يا اخي بالسيف تعرفوا، سامحني. شو تعرف علاش محمد الجبالي؟ خدت été مغني معروف تونسي معروف، c'est من مغني. اسمعني، لا لا سامحني، هو معروف OK معناتها تومي قدير. اما راهو فما عباد مثلا مريم كي تقول لك c'est qui ماهيش تفلم معناها. اي برشا عباد يتخيلوني كي نقول c'est qui نتفكروا جينا في تغشش. ولا تغشش على فرد حاجة، تغشش خاطر قلت له انت c'est qui يا اخي normal، علاش تهولوها؟ هي مش غلطتها، هي ما تعرفوش. حتى كي تقول ما تعرفوش. مريم لطفي بوشناق تعرفوا قد. ايه مش نحكي لك لطفي بوشناق. لطفي بوشناق عرضته في الطيارة وين ماشية لدبي، جي سلم عليه وكل شيء، je savais pas qui c'était au début. بعد عرفت اللي هو لطفي، toi c'est toi mon père il adore tes chansons، وكل قعدنا نحكي. حتى انا ما نعرفش. حق لا جملة حقها، راهو حقها. تعرف علاش؟ اجا قارية في كايو عايش خويا. الامريكان وفيت صحيت دبلومه. Do you understand me؟ معناتها امي تقول لي، امي في الدار تحل تقول لي يا مريم اليوم باش نحط اغنية شو اسمه؟ محمد جبالي. هو المشكل اي صحيح، مو شو فما فنانين اللي يتقدروا، معناتها محمد جبالي يتقدر في ال génération نتاعو. ليه ما فهمتنيش علاش قلت لك مش غلطك انت، tu as été mal briefée وقتها، على خاطر محمد جبالي normalement يجيو يقولوا لك راهو هذاك عنده ال carrière الفلانية، راهو الراجل هذا راهو معروف في تزلط معاه، ما لازمكش تزلط معاه، هو اللي يخليك بالعاني هكاك باش انت لا هو باش يجبد مني matière، mais en même temps خاطر il sait très bien avec mon éducation باش يقول je ne sais pas de la preuve. مازلت كي عاود جبدت لي عليه قلت لك c'est qui. صحيح. Parce que pour de vrai je ne connais pas la personne. Oui انا من بلدك راهو، انا الغلطة من l'équipe. Bon بابا يقول لي par exemple ça aussi c'est une erreur انت تعمل فيها اللي هي ما تسالش على l'invité، mais زيد حتى كي مش نسال عليه l'invité ماهوش. لا ما مثلا تجيني لي انا تقول لي جو شكون invité، نقول لك انا محمد جبير، تقول لي c'est qui محمد جبير، نقول لك محمد جبير c'est un artiste très connu، راهو معروف، راهو عنده معناتها الراجل راهو عنده carrière كبيرة معناتها فهمت. اما هو il a été très poli déjà. لا انا وقتها نتفكرها توا، نتفكر si j'ai une bonne mémoire، وقتها il avait un problème je crois avec شمس الدين باشا، وانا ما نحملش شكون يبربش شمس الدين باشا وقتها. ايوا je crois il avait dit un truc متعاركين، donc انا non seulement je le connaissais pas mais en plus حكي على صاحبي اللي في ال plateau le pauvre معناتها مسكين ما عادش معاه. لا اما هو حكي عليه، donc انا دفعت على شمس الدين باشا، tu as compris. قالوا لك ميمي شكون اكثر chroniqueur كنت تتفاهم معاه؟ حتى حد. صحري بحري معايا. اي هو صحري بحري تابع l'équipe. اي chroniqueur في البلاتو ذيك ولا اي شمس الدين باشا. Oui و فما عام ميغال. شكون؟ ميغال. شكون؟ بالي ماسك، ميغالو معانا في بالي ماسك. ليه هو؟ ميغالو معانا في بالي ماسك. ميغالو معايا انا فرق بلاتو. لو سامحني ناسي حاجة ولا je dis tout ما خدمتش فيها. اي فلت épisode كبيرة برشا. صحيح هما اللي هو البرنامج نتاعهم تسكر على comme quoi انا باش نجي. ليه انت يوسف دخلت معايا؟ نحكي بسم الله عليك كي فسخنا احنا البلاتو. فسختوش صاحبتك. فسخنا ال plateau non pas زياد المكي. من الاول كنا نتفاهموا انا وزياد المكي. كان ديو كاسح انت وزياد من الاول. اي بربشني ونبربش والله كنا نضحكوا برشا انا وزياد. باهي العام هذاك في الحوار. Alors j'adorais شمس الدين باشا، mon ennemi c'était tout le reste du plateau. Après bizarrement Laetitia, نحب Laetitia. Laetitia. Donc Aziza Boulabiar. C'est ce que j'allais te dire. Donc Madame Boulabiar, je l'adorais. Et جايس كان بجنب ديما يعيط عليا، اسمع يعيط عليا ونتعارك معاه كل يوم. في الاخر توا انا وجايس صحاب ونحكي معاه على فيسبوك نموت عليه. طيار عبد الحميد عمل فيا. عبد الحميد كان يركب لي. عصب في البلاد، نبتك نلقى ناكلو. عبد الحميد قيس، باش نكونوا واضحين، معناتها عبد الحميد قيس راهو légende معناتها. Bien sûr. صحيح، باش نكونوا Et واضحين. moi, c'était le seul que je connaissais. هاي خاطر علاش؟ على خاطر ماما كانت خطاب على تقولنا الباب. ما تجيوش، ما تفهمش ما وقتها جمله. Donc toute ma famille يتفرجوا في خطاب على الباب. ما كانت قلنا وين احنا زاده كنا نقولوا كتاب الباب، كتاب الباب، كتاب الباب، كتاب الباب. وعلى خطاب على الباب. نقولوا كتاب الباب خاطر ما on n'avait pas l'accent صحيح. اي، فهمت. عيطنا. برجولي légende، وكان يتصرف معنا ياسر ياسر متواضع السيد و spontané على الاخر. يموت على ال chocolat noir. هذه ليه واحد Artiste. هذه يتصرف معنا تقول نحن معروفين وهما يعرفوا حالهم. اي والله. كي ما مش normal. ما نتذكرش في موزايك قال عليا. والله. محلي ربي. مرة في موزايك جبد له. J'espère qu'il va bien en tout cas. هو Affiché وجهه. اي، خدم في رمضان مع ملواز ناس. ما عرفتش شنو ال publicité هكا فما partout وجهه. عرفت ولا ليه؟ شيخ تحيفه عرفت كلي. شيخ تحيفه صحيح. شو يقول هو؟ مع شو نسيت انا تو. اما اكثر عام الحقيقة شيخنا فيه العام الاول في الحوار. بو ولا شو عام الاول وقتها احنا ديك فكرها. كرمك. J'ai pas ramené l'arbre, j'ai pas ramené le fruit, je vais ramener tout l'arbre، قال وقتها. اي. فكرها. لا ما شنو من الاول casting شكون كان؟ احنا. انا وياك. ايه، انا وياك اللي دقيت عليه باب الدار انت. فكرها ولا؟ كيف ما حبيتش تجي الحوار؟ ما حبيتش نجي، قلت له لا. انا نعطيهم شوية كواليس ميساج. Oui. انا راقده. مريم راقده في الدار. سهره la veille وراقده يطلب. وليلتها كلموني قالوا لي رانا باش نمشي باش نخرجوا. L'équipe نتاع بالي ماسك الكل نتاع شو اسمه ماهيش الكل. انتوما انت ومريم وامين. Les deux seuls noms اللي قالوا جيبوهم هو مريم دبيغ وسحري بحر. OK. C'était une autre équipe جمله. اي، مع l'animateur. يا اخي استنى، سامي فهري قال وقتها il me voulait dans la télé. يا اخي مريم انا قلت وقال زاد قالوا équipe. قالوا احنا راهو on se déplace مع بعض. Équipe كاملة ولا ما؟ انا كي قالوا لي اسمع باش تجي انت وزوز عباد اخرين، قلت لهم اسمع، انا راني عندي un bateau في وسطه les coéquipiers نتاعي الكل، يا نجيو الكل يا ما نجيو. يا اخي وقتها سامي فهري قال j'ai pas pu avoir le fruit, donc j'ai ramené tout l'arbre. Donc هو حاجته وقتها بعباد معينه. يا اخي جاو équipe. عاد لالا مريم. بسم الله. كي كلموني خاطر انا شكون باش يمشي لمريم؟ شكون باش يقنع مريم؟ شكون باش يقنع مريم؟ كلموني. قلت لي راهو. كلموني وقتها، كلمني فاضل ومشيت. وقت مشيت نكلم فيها شيء نهار كامل، ملي قمت الصباح من 8 وانا نكلم. وقتها انا راديو الصباح، نذكر نخدم في الراديو، نخدم matinale الصباح من 6 ل 9، وانا في وسط الراديو نكلم نكلم ومريم باش تفيق لك الصباح برو معناتها. تصدم عليها. تصدم بالعكس. هيا خويا، كملت الراديو 9 ونكلم نكلم، مشيت هزت روحي، تقابلت انا وقارة وقتها، قلت له راه مريم ما تهزش، فهمت وين لا في حكي مع مريم، قالت لي impossible نخرج من 9، قالت لي ما نخرجوش من 9 وانت تقعد معايا. ايه، قلت له ريت الناس الكل تخرج. نقعد انا وياك. نخرجوا باش نقعدوا انا. نعملوا émission. انا وياك، نعملوا émission مع بعضنا. وقتها كي نقول لك tous les contrats هبطوا لي، قالوا لي خذ اللي تحب، نعطيك اللي تحب، اش تحب انت؟ معك سحري بحري، تحب سحري بحري يعمل émission، انت تعمل émission وتعملوا مع بعضكم وتقلبوا الدنيا، اخذوا اللي تحبوا. OK. قلت له انا شو ما نخرجش من غادي، il n'y en a pas. قالت لي ما نخرجش يا مريم. قلت له شو من غير زيد من غير نحكيو فيها، خليني نكمل على روحي. ونعمل الحوار التونسي مش تيسعة، راهو حوار تونسي. راهو حوار تونسي سامي الفهري. وانا نقول له يا انت راهو الاولاد جنيح راهو صحاب. نعمل لها راهو business هذايا، حتى انا راني ما نعرفوش السيد ما نعرف عليه، قلت لها راهو معناتها راهو لازم نمشيو، راهي opportunité باهي. ل 11 نتاع الصباح نصدموا المريم للدار. وقتها شكون دق علي في البيت؟ قالوا لي راهو. لا، لقينا المراة اللي اي، المراة دقت علي في البيت، قالت لي راهو سحري بحري جاي. قلت لهم سحري بحري علاش؟ فما لباس؟ قمت مفجوعه انا، خلاص لقى سحري وشكون معاه؟ امين قاره وقتها. صحيح، صدمنا للدار، قامت من النوم، قلت لها اسمعني. شدوني. ليه ليه تعرف؟ قلت لها اسمعني مش نقول لك من الاخر، راني ايه ليه؟ قلت لها راني انا ماشي. اي. غزرت لي هكا قدام امين، عملت لك الغزره بتاع. بالحق. قلت لها راهو انا ماشي وانا برو معناتها نحب نخدم مع سامي الفهري. انت وقتها ما عادش تنجم. big fan، انا ما خاطر big fan بسامي الفهري معناتها. donc كان limite راه في يوسف قريب شو يقول لي انت يا ما انت خليني. علاش عفزتها عليا؟ يا اخي والله لبست وجات معنا صحت في ال contrat نهارتها. بالوقت وقتها انا جيت كعبه فانتا جيبوا لي، يعرفوني يموت على الفانتا. نعرف شنو قال لهم وقتها تفكرها. جيت دخلنا. يا حسرة والله، تعرف ضحكوا. contrat جي سخون بال imprimante. ولا سخون. ولا جي سخون بال imprimante. يستناو فيك معناها، يستناو متاكدين معناها. chewing-gum، merci chérie، c'est vrai. c'est vrai. chewing-gum جي من كندا، شطر ولا sucré. اذا جابوا لنا خالي. بالله. sucré. نتشهر حتى بعد الولادة نجيب لي chewing-gum. بنينة. يسالونا في الشات عندكم شي اسئلة المريومه بالله، قالت لك وين؟ C'est où son salon à Paris؟ Allez à toi, explique, allez. Paris 7. وال huit. جايين احنا باريس. مرحبا bien sûr. ولا تو نجي بحذاك. فسر لنا، فسر لنا وين جي. Un dans le 7e et un dans le 8e. 6 rue du Pont des Loges. في ال huitième راهو معناتها. Et 36 avenue Hoche. En face Royal. صورتها قبلنا. Si si. ديما تجي. C'est mon ami, c'est mon ami intime. اي جاتك influenceuse اخرى؟ جاوني برشا كلهم اللي يجيو. Des étrangères. لا لا، توانسه. اه يسر حمدي ما تشوش. voilà. دارا ويسر. فاطمة جاتك؟ فاطمة زاهي؟ لا لا. ظهر لي لا يويو. لا. لا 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 يويو. اي لا يويو، نذكرها وقت جاي تصور. صالون تاعو فيه plein de stars en fait، des stars à l'échelle internationale مش. magnifique la couleur. ريت. ياسر حلوه. قلت لها. صحني مش هوني جي شوية الدنيا. نصلح لها، قولي لي صلح لي شعري، قلت لها المرة الجاية انا ما عادش نصلح لك. كها مش تمشي تخدمكم بعد. انا حتى لو انا قلت لكم شعري مش هوني نقلبوا الدنيا شوية. قاعدة نحكيو على الشعر نحن، يلا قولوا لنا يا جماعه. كان عارف تعرفوا فيسع فيسع قبل ما يجيو الاولاد يفسدوا علينا. قالت ميمي احكي لنا على مشهد فلسطين، حكيت عليها 7000 مليون مرة. يا شنو اخر؟ Coucou les babies، هاكا كتبوا 36 avenue Hoche 75 07. Non، 36 avenue Hoche 75 007. Non, oui, dans le 8e. قالوا لك no question، اما محليك مريومه ومحلى قلبك، تحسك spontanée والله. Merci beaucoup. بالحق elle est très spontanée واللي على قلبها على لسانها، راهي معناتها ساعات هذيك حاجة باهيه وخايبه. راه هذه الحكاية اللي هي عندها منها مريم، راهي ساعات تمشي معاها بالباهي، ساعات تمشي معاها بالخايب، على خاطر ساعات ما تحسبش كلامها. ماهيش ساعات العباد يستنيو كلمة باش يقلبوها. Voilà. يقلبوا le contexte. قالوا لك لازم rendez-vous لل salon. اي. لازم rendez-vous، oui. Sinon ادخلوا sur Instagram تاعي. حكينا على الحبس ميمي ولطف. هذيك كهو épisode هذيك مشيت على روها، الله لا يعودها. Donc ما نحكيوش على الحاجات ال négatives الاولاد برجولية كان عندكم، اي خلينا في الحاجات هكايا positives، حاجات. اخيب expérience في حياتي هي الحبس، mais en même temps اقوى expérience هي الحبس. انا خدت تعلمت منها برشا حاجات، كبرت بها. عرفت عبيد. خممت. اي عرفت عبيد. عرفت عبيد. عرفت شكون صحابك. فرزت الناس اللي عملت كي الكسكيس. هكا ريتو الكسكيس كانوا فيه نقولوا احنا 200 عبد. قعدوا فيهم اربع خمسة عباد. هو يقول لك، هو يقول لك لو كان في المحن راك تلقى. C'est dans les moments durs que tu sais qui sont tes vrais amis. Oui. رزنت بعد الحبس، ورزنت برشا. وينو خليل؟ خليل sûrement يلعب في البادي ولا ليه مع l'équipe nationale. Oui. ما باش نعرفوا اسم ال bébé. باش تقول لهم على اسم ال bébé والا عندك تعمل لنا فازه؟ والله الحق نتاع ربي اسم ال bébé ما نحبش نقولوا عليه، خاطر je préfère préserver ال bébé، de un ما عنديش l'autorisation من عند بوه. صحيح. وخليل يحكم. رسلت وكبرت. معناتها بالحق خليل يحكم في هذايا، ما نحبش نعمل شيء. انا نسميه ال king. روحي مع راجل اما نعيطوا له king. ال king انا نعرف اسمه. اي انت تعرف اسم كامل. Oui. Original، حاجة اللي نقولها original ومزيان. اي c'est très sympa الحق. وراهو كي اللي تقال. قال بدو سكر الشباك بالله. على الاسامي اللي تسمعوا فيهم هذوما الكل. راهم غالطين. كلهم غالطين. زين العابدين وزين، زين اسم ولد اختي. ولد اختي انا سميته زين. كبر راهو توا ما شاء الله. كبرت تبارك الله، il a 3 ans et demi. تبارك الله ما شاء الله. ومومو محمد هادي ولد اختي اللي اكبر، il a 5 ans. تبارك الله. وولدي ثلاثة توا ولاد. اي 3 garçons، ما توا ما فرحانة على شاء ثلاثة وليدات. ما شاء الله، ربي يفضلها. قالوا لك السنة، قالوا لك شنو تحب تبدل فيك بعد ما شنو تبدل فيك بعد ما وليت ماما؟ voilà هاهم الاسئله. وليت نخاف برشا. انا تحسب حسابك. نقرا لكل شيء حساب، voilà. الخوف ما عنديش en fait، حتى كي دخلت الحبس ما خفتش. الخوف c'est pas mon truc en fait. الحاجة اللي تخوف فيا انا c'est que ما نخافش. الحاجة اللي تخوف c'est que ما نخافش. No limite. Exactement ça. اما كي جات ما نخاف من شيء. وليت تقرا حساب برشا حاجات. انا بيدي راني كي يسالوه لي سؤال هذا، انا كي يسالوه لي سؤال هذا قلت لهم نفس الحاجه، وليت نخاف على روحي اللي تصير لي حاجة والا وعندي bébé وعندي صغير. نحكي لكم على ولدي الاولاني، من بعد حتى كي نسوق ونقول يا ربي ان شاء الله نروح صحيح سلامات للدار. Imagine حتى بغلطه واحد بكار يتعدى يضربني. Oui. ونخلي ولدي. بعيد الشر. اي horrible، تبدا vraiment تولي خويف برشا. تولي تقرا حساب برشا حاجات. تقرا حساب برشا حاجات. حتى كي تتكلم تو par exemple هنا، قبل كنت تنجم تتكلم، كي تتكلم قبل يقولوا ولد ونهار اخر ولدها وبنتها ونهار اخر. اما زيد نحن رانا توانسة ساعات رانا ناكلوا على كثروا. لا شو فما تو عباد يسبوني يقولوا نسيت روحك انت كي كنت لابسه بيكيني. اي علاش؟ نتعلم. لابسه بيكيني ليه؟ مش حرام لابسه بيكيني؟ العالم يلبس بيكيني ومايوه. ها coupe du monde، مش ال coupe du monde. والله الحق نحب نمشي مع والدي وكل شيء، اما ما نحبش déranger خليل ويبدا مخه concentré فينا احنا. كان قال لي برا امشي واعمل دوره وكل هكا تفرج. صحيح. خاطر نمشي، كان قال لي خليه على راحته. شو عندهم برشا حاجات ما هو باش يخدم. انا على الاخر ما نحبش ندخل فيه جملة. اسمع، قالوا لك في التشات شكون تعرف في عالم streaming؟ Ça veut dire quoi هذه؟ معناتها في le monde du ما تعرف حتى. مش ليه سالتني على جوبا؟ ايه ما معنا مع بعضنا في الراديو. كيف تنطقوا اسمه déjà؟ جوبا. جوبا. جوبا مش جوبا ولا؟ لا لا، جوبا جوبا. جوبا، voilà. صح، جوبا. جوبا شكون؟ خاطر عملنا ال Open mic. Voilà، open mic، c'est bien ça. قبيلة برشا خدمنا عليها. Très bien، انا ترجعيش فاز هذيك. تو رجعوا في اي voilà، c'est bien. Donc, Go, عزيزوس. Goba, Azizos, mais j'ai jamais regardé la vérité. يعطوك تيك توك. نرى ليه ريت. ايش ريت؟ ريت فازة هيجي زعايم قاموا. اي. حكينا فيها هنا. ضحكي. اي، bon هي تضحك وما تضحكش. ضحك. هي ال réaction تاع هادي مسكين، الكلمة اللي قالها معناها ما في بالوش اللي هو لا. محلاها، c'est une réaction spontanée زينة من هذه لبس costume فكرة سامي الفاري. يا اخي الناس الكل تقول كلام زايد، سامحوني، شبيها؟ بربي شكون اللي ما يقولش كلام زايد يكذب. اي انا هاني نقول قدام. كي شالوش يبا يقولوا كلام زايد. اسمع لا. يا اخي مش شالوت وفات. ما يرحمها، ريت هبلت صار فيت فينا في الدار. دقيقة قبل ما تولد انت وقتها. ما هي قالك dans نشد ChatGPT. اي صديقي. مش الفيل، مش الفيل، ما اسمه ChatGPT يسميه با تبعت الحكاية. انت ريت الاسم اللي بعثته لك؟ شنو بعثت؟ نقول لكم بحث. يعطيك دودة. بعثت لك اسم مش normal. يقول لي ريت ريت حكيت لي. جاوبتك، يعطيك دودة. قلت لك شنو كنا نحكي؟ على السبين نحكيو كيفاش العباد معناتها الناس الكل. ليه صار في اي voilà. على شنو؟ قعدت معايا 16 سنة، يقول لك le chien au bout d'un moment il sait quand la femme elle est enceinte، يعرف. هي وقتها قعدت بحذا كل شيء برشا وكل شيء. يقول لك هي elle laisse sa place à l'être humain، à l'enfant، خاطر elle ne va pas accepter الحب اللي انا باش نعطيه لل bébé نتاعي، donc obligée تسيب وتعطي بلاصتها لل مسكينه هي مرضت. لا لا شيء. 16 سنة كان قد يقعد. كبرت، هي كبرت. اليوم بليش نحوي ولدك ريت والله الحمد لله ça va. اسمعني جاتك une question قال لك si tu pouvais remonter le temps et donner un conseil على les débuts نتاعك في انستغرام شنو هما يكونوا les conseils؟ Les conseils شنو pour devenir connu؟ لا مش connu pour démarrer sur Instagram كيما انت démarrit وقت انا la vérité non انا كي دخلت للتلفزه كنت عندي 80 K. OK. انا كي دخلت للتلفزه j'avais 80 K followers 80 الف نعم تتبع فيا. OK. طلعت ل 1 مليون بعد. في عام طلعت 1 مليون هاي تك تك. اقل شوية كلنا طلعنا اقل من عام اقل من عام طلعت في ساعة. كلنا طلعنا في ليش. انا من اكثر عباد اللي طلعت في خاطر اللي presque في ال niveau نتاعي نتاع 4 مليون هكاك ils sont là avant moi depuis longtemps. اي انا دخلت التلفزة عندي 30000 abonnés. اي انا دخلت عندي 80 علاش وقتها؟ lifestyle. اي طب برشا عباد style ي وجوي voyagit oui. برشا برشا وقتها. تو مريومة برجولية فما حاجة ندم عليها في التلفزة عملتها؟ انت سؤال هذا تعرف اللي انا ما نندم على حتى شيء. باس فما حاجة. لا ندمت ايه ندمت على العباد اللي عرفتهم في التلفزة. مسخ علاش؟ عرفتني من التلفزة. انت شنو انت اصحاب انت وياها اختي انا وياك c'est لا حاجة عليها. لا ندمت على عباد شو خلطت une catégorie معينة نتاع عباد عمري ما خلطتها في حياتي. Donc c'était pour moi très dur. D'ailleurs منهم هما جاو برشا مشاكل، عرفت عباد اخرين ما همش جوي مانيش كيف كيف. ما c'est pas pour dénigrer les gens راهو باش نوري اللي زعما انا حاجة واو واو انا واو. اسمع اسمعني راهو انا واو اما لازمكم تفهموا اللي انا tout ce que je déteste c'est que ال complexe تحيوا لي ال complexe في تونس يصير عندنا complexe قالت هكا معناها احنا هكا وحسيتوها و direct تحس ما تحسوش كل واحد كيفاش يعيش كل واحد عيشته كيفاش جو. انا j'ai rencontré des gens ما همش du niveau لانا قارين كيف كيف لا نعرفوا كيف كيف لانا متربين كيف كيف. Peut-être انا تربيتي زاده خايبة شكون قال بكشي هو تربيته خير مني mais من انت كي تخالط عباد بالكدا تتحسن معاهم كي تخالط عباد خايبين Voilà انت c'est ça. Voilà هذاك هو اللي صار. Oui exactement. حتى في الدنيا. وانا j'étais très francisée j'étais pas du tout عربي. تي تعلمت تي تتفكر les phrases دوك الفازات الغشه في التلفزة تتفكر الغشه eh ben انا الغشه ما كنتش فهمتها. نروح للدار يطلبني با يقول لي فرحانة بروحك تضحك انت ما سمعت شنو قال بعلوش وقتها. نقولوا ليش قال؟ قال ما هذيك غشه. انا نقول له شنو قال هو؟ Il avait dit un mot et tout le monde a rigolé sur le plateau اللي يجيونا ال public وانا مانيش فاهم علاش. Donc il y avait beaucoup de غشة et c'était pas سامحني انا ما تربيتش فيه حوم ما عندناش وين نلعبوا لبرا معناتها في المرسى كورنيش عندي سعدة هابطة وتمشي القصر. اي مش l'environnement نتاعك جملة. Donc je me suis retrouvée dans في اما t'aimais la télé مالك تحبها التلفزة شنو هي تعمل؟ لا التلفزة حبتني مش انا حبيتها التلفزة انا عمري ما حبيت التلفزة. قتلني غرور. لا والله انا عمري ما حبيت التلفزة قلت اكبر غلطه عملتها في حياتي اللي انا دخلت للتلفزه. غلطه عندك انت؟ غلطه عطاتك notoriété كبيرة. Notoriété كنت ناخوها هكا ولا هكا قلت لك انا باش نولي star من انا صغيرة هذيك حاجة. اسمع الكلمة هذه راهي ريت مريم اللي عرفتها تقول فيها والله العظيم من هي صغيرة تقول لك انا مش star. انا داخله 80 K انا star في ال lycée نتاعي في كايو قلب الدنيا نحوس بكالمريو هذوكم المخساي تجيني مقطع ندخل نقرا بورقه في ال classe قلب الدنيا نقعد التالي ال prof قريب نشعل المكتب بالنار وقتها في كايو يكلموا با من ليبيا الو بنتك راهي باش تطرد. عملت انا راني اللي عملته انا ما عملوا حتى حد في الجمهورية التونسية. نتحدى اي عبد يجي يحكي معايا خليتوني انا ال blonde هذيك ردوا بالكم تهربوا ما تراويش كان راهو الداخل راهو عندكم وليد زغرون rebelle والبراني اكل بيمبول blonde très bête يسخيلوني بيه وانا كل شيء راني ن calculer حتى ساعات كلمات نقولهم لا je calcule فازيت حتى يقول لك par exemple ساعات نحب نعمل جو عك الفازة هذيك ولا نقول هي فديت نترخى نمشي نلعب شوية نجم نعمل حرب انا في البلاد هذاك علاش لازم فهمت لازم ديما فما شكون يجبدني خاطر نجم نعمل حاجات تعرفش على وين يوصلوا. قال شنو لعبت انا حتى الضوء. Tu as compris? Donc je fais des bêtises, je fais. احكي لنا على فرح. الله يرحمها. الله يرحمها. الله يرحمه فروح، عبد باهي برشا الحقيقه. شكون مع فرح مريم؟ c'était mon amie d'enfance. شكون مع مريم دباغ؟ c'est mon amie intime، c'est ma coloriste، ونعمل شعري كان معاها هي. d'ailleurs خديت الطيارة على 24 ساعه، طلبتها في التليفون، قلت لها لازم تجي تبدلي شعري، يرحم والديك، راني نزيد نهارين هكا يا مش تهبل يا راجلي طردني من الدار. قلت شنو هذا الشيب والغسيل لا يقتل يقتل. لا نفدلك، راجلي gentil على الاخر. donc برج فما anecdote لازم نحكيها الحقيقه. تعرف انا هي مريوم. فما اسم ريتو لهنا نجدوني كانوا رجعت نحكي معاها، راني مانيش باش نجبدوا الاسم هذاك. هكا قالك problème de connexion، تو ترجع شويه. كي حكينا على زوز لسامي قصت ال connexion، بسم الله الرحمن الرحيم. قاص جمله. حتى هما قالوا لطف. من الاغراض. رجعنا. You're back. من الاغراب يا معلم، الاسامي كتبت قص. يا هكا كتبوا، هكا يضحكوا، يكتبوا في الاسامي، فما زوز اسامي جبدوا عليهم. مال. قصة ال connexion، كنا شيخين على قد ايه؟ ساعة واحدة نحكيو. عندنا ساعتين. عاملين جو، eh ben قص باش تفهموا. normal. قلت لكم les اسامي هذوما je vais شو ما نرجعوش للتالي وما نحكيوش على عباد، زيد ما نحكيش على عباد pour pas dire autre chose. Il faut avancer dans la vie. On avance dans la vie. العبد اللي يعمل لك حاجة خايبة. الدنيا دروس. ما ناخذش دروس. والله ما ناخذ حتى درس، والله ما ناخذ حتى درس. يجي نقول لك، يجي نقول لك، تعرف شنو؟ ما ناخذ حتى درس. الدنيا فلوس ودروس. لا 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 فلوس لا دروس. يجي نقول لك غلطة غير بدك تقولها للصغار، هكا قالوا الدنيا فلوس. مالا كي فلوس هاي يبعثوا لنا كل 5 شو اسمها هي، شو اسمها الوحدة؟ 5 sub. sub، ابعثوا لنا sub. شو دروس ما ناخذوهمش، نتعلموا حاجات، وكل واحد كيفاش يحب ياخذ l'expérience نتاعو، وتنجم تكون اللي كنتي درس لعبد اخر هذاك ماهوش درس. سير فرد حاجه ما يقول لك هذا انا ماهوش درس عندي، يعني حاجه normale. Et tout ce qui arrive dans la vie arrive pour une raison. صحيح. تتعلم، تتعلم. معناتها هذيك علاش قلت تتعلم، هذا دروس. ça va relation العرس بالشهرة؟ واو، ذي سؤال ياسر. انا قريت ولا هذايا سؤال ذكي برشا، برافو عليك، حوت عليك كما يقول البعض. برجولية. عجبني. تعرف علاش؟ اصعب حاجة عبد يبدا معرس بعبد مشهور. وزوز مشهورين. واحنا زوز، وزوز مانيش اللي يجي. صحيح، هو في domaine و. هو في domaine و اقوى واحد عندي انا، خاطر اكثر واحد titré، وانا في domaine ي اكثر واحدة عامله ال buzz. حطيتي donc titré. انا titre ماخذه تيترويت. عندك تيترويات. donc. مش ماخذه تيترويات، انت في بالك خليل عنده شامبيونات اكثر من جمعيات. هاي في بالي. تعرفها الحكاية. حلو. واو، خاصة ما يعملوا classement، يقولوا الترجي خليل شمام، بعد يقولوا الجمعيات الاخرين. احنا يزينا من المشاكل انت. j'adore. والله عليه facts، معناتها صحيح. نجاوبهم على السؤال طبعا. باهي، صعيب برشا خاطر les deux on est très connus. oui. c'est très simple. ريت كان طلعنا زوز مع بعضنا في الكرهبة تونس تقلب، راهو العباد الكل تبدا تغزر، donc ما نطلعوش فرد كرهبة مع بعضنا كان في الليل. هكا ما يراكم حد. ما يرانا حد. في النهار كل واحد في كرهبته، كل واحد على روحه، كل واحد يقضي اموره، كل واحد على خاطر on est emmerdé H24. انا عشت معاهم وريت الحقيقه، مش في تونس. انا مرة مشيت معاهم لباريس وريت الحقيقه، معناتها خاطر باريس هي تونس deux. شبيه مهدي مشفر، شنو هو السؤال؟ اي والله. مهدي مش يعمل غنايه. مهدي مشفر. مهدي مشفر c'est le gars اللي يعمل الاغنيات نتاع اي وكل. Producer ولا؟ ال producer نتاع اي. عنده استوديو باهي، ان شاء الله ربي يخلص وحده. C'est dur. Oui. C'est horrible la prison، ما نتمنيو الحبس لحتى حد franchement. قالوا له خلى علينا بلاصة على الاخر. Franchement, mais après aussi القانون يعرف. آه، خويا ان شاء الله ان شاء الله. مريومه، هذيك تنجم معناتها مرحلة تعديت بها في حياتك، خذيت منها دروس. المرحلة هذيك اللي تعديت بها، l'étape. C'est une expérience. اي، خذيت منها دروس. شخت فيها، هي expérience محلاها، مش ما اي expérience محلاها، كبرت منها، تبدلت منها. oui. كيما قلت لك قبيله، تعلمت برشا حاجات. اي، اسمع، شوف، اي عبد في الدنيا هذه ينجم يدخل الحبس في seconde. تنجم انت تسوق في كرهبه، ما تعملش بالعاني، تدخل في عبد، باش تتوقف، c'est fini. Bien sûr. Donc voilà, il faut. C'est qui الاسمر؟ Free الاسمر. سمارة. اوه. سمارة. ربي يخلصوا قضيتهم. مزيان. ربي يخلصوا حالهم من. ان شاء الله ربي معاهم. يا يوسف، جيب لنا ال capitaine. ان شاء الله نجيبه في stream. ليه خليل ما يجيكش؟ Impossible، صعيب. خليل حشام، كان هي حشامه ملك تشوفوا خليل. خليل في خليل ما البودكاست. تسمعش حسه ويحكي بشوية déjà. هو احنا البارح رانا حاليا نتفرجوا فيكم، باش نوريك تو قد الوقت، تو 10:30، راهم مازالوا connectés. خلينا نفسر، يقول لي حلوة كيكا، باش يقعدوا يعملوا ايه، يقعدوا يحكيوا مع شكون يحكيوا، هاو زوز يحكيوا. عبارة قهوه. قلت له oui بنك، وقال لي هاي برا برا، انت برا برا، غدوه donc احكي لي، غدوه احكي لي بقى، برا احكي لي. Il trouve que c'est sympa, mais c'est pas son domaine. اي، ما ماهوش جو. Non، حشيم خليل. يا اخي باش تقول لي بالحق، خليل ياسر حشام، déjà كي يحكي معاك يحكي بشويه. Free محسن. ياسر هكا يحكي كلام. برج. جيتو هي تلعلع وكل هو. اسا خلينا نقعد. اما هي كي قدامه معاها هي تبدا انا واحد نجد سؤال ما في برشا، ها تنجد فينا شنو راينا في الرئيس قيس سعيد. الدولة. يهبل في قيس توا سعيد. احنا قلنا ما نحكيوش politique يا جماعه. بالله خلينا نحكي لكم انا رئيسة في حومتي. كهو. بالله خلينا نحكي لكم anecdote يا خواف، اسمع، نحكي لكم anecdote. فما منهم مرة تسمع ديدو. اي، معاك أي. وقت ما زلنا مع رسنيش انا وياك. اما sur terrain جارح، bien sûr، هذيك خدمته معناها. تسمع. على خليل أي. شنو؟ انا وياك مازلنا مع رسنيش. شنو جارح sur terrain؟ Bien sûr، خليل راهو c'est un danger sur le terrain. Oui. كلمتني مريم وقتها، قالت لي رانا عندنا réunion في 9، تذكر حال صيف مريم، الدنيا صيف اوت، سخانه، راهي سخانه مخي فهم. أي، شنو هي؟ قالوا لنا عندكم saison 2. قلت لها تعدي لي، قالت لي ما عنديش كرهبه. قلت لها انا بدي ما عنديش كرهبه، قلت تعدي لي في تاكسي. خذيت تاكسي من النصر، بطل وقت توصل لهنا مش بعيد. طلعت معايا في التاكسي، ال taxiste سكت سكت ثنية كاملة مسكين، تعرف، سكت مسكين ثنية كاملة ويخزر لنا ويخزر مريم في ال rétroviseur، أو يكحل علي انا بحذاه، يسوق ويخزر، يعمل لي ضربة هكا ويعمل ضربة من ال rétroviseur. ومن بعد وصلنا، وقفنا قدام 9، فهم اللي نحن مش قاعد احنا، عمل لك ايه، يقول مريم دباغ وتلفزه وتاخذوا في تاكسي. ما تغشش في بلاصتنا. حتى première ومشي، انا مع في القاعة بالضحك في القاعه. هي في saison 2 هذيك، هاي مريم تثبت عليها، ال réunion الاولى اللي تعملت، كان les chroniqueurs اللي جابوهم لل réunion هذيك تعملت بهم émission. شكون هم؟ رانا في قلبه، ليه ما نجمش نقول. يزي. ليه ولا impossible. رانا اليوم في قلبه الكل. الكل الكل. كل. فما حتى واحد يقع. كل. ولتوا مازلنا ما خرجناش. تو ما خرج. علاش كنت جبت؟ فما زوز كان تاخذ هو تنحاو، عملوا معنا shooting وكل، نحاو اخر دقيقه، نحاو اخر دقيقه. هو déjà احنا انا. جنايح رجع له شاد العقل وقت. شكون ما؟ لا، ما ما نجمش. نجمش نقولوا لا. بالحق. لا. لا لا، c'est فما واحد grave معناها، فما واحد grave وواحد اوه. Grave زياده، grave. نزيدو زوز زوز. نجمو نزيدو نشيخوهم احنا، نهيجوهم. يا ما نعرفهاش يا اخي، نعرفهم انا. تعرف. بالحق. فواحد تعرف sûr. مازالوا تونس موجودين. كاملة تعرف. اسمع، مازالوا لا، واحد معروف، واحد والاخر. مازالوا موجودين في الحياة، معناتها توا ينتجوا يعملوا حاجة. اي، واحد ظل يعيش البر. هي توا ما تعملتش l'émission، علاش ما تقولوش؟ ما لا، لا. لا لا، نضرهم هم. لا، لا. بالحق. لا لا، impossible، ما نقولش، انا واحد من الناس ما نقولش. ربيع بودن، قالوا لا، ربيع مش بودن. ربيع مازال بودن، ماهوش مش جليل. ضارب وقتها. فما زوز اسم، يعني قلت زوز كان جاو شنو معانا. كتبوا مساكني؟ شنو عبا عسى؟ اعتزل ça y est officiel. شكون خان شمام؟ شكون؟ مساكني. مساكني اعتزل. كان إيه. كبير. Ah, ريت شوية des articles, c'est vrai, j'ai vu ça hier, mais إيه، non, mais- non. بوها الله يرحمه متوفي، donc il passe par une période très difficile، donc لطف عليه، ان شاء الله ان شاء الله. C'est pas facile راهو de perdre son papa راه. Bien sûr. يوسف ياسر متعلق بعائلته وبامه وبوه، شبيك، c'est son idole، son papa. Donc بالعكس، العباد لازمها تشجع يوسف، تقف معاه، تبعث له ميساجات محليهم. Après, je sais pas, on sait pas, on n'a pas les news, la vérité. ربي يصبر، وهو وراجل الله يرحمه. الله يرحمه. تستمر الحياة. وما نحبش العباد، il faut pas. قال لك هبطتها نسمة توا. يوسف المساكني يعني تجربته مع الترجي. توا. يوسف معناتها المساكني officiel. يقرر اعتزاله وضع حد مسيرته الكروية ومتأثر بشكل كبير بالوضعية النفسية التي قلت لكم على الفترة الأخيرة على son papa هذيك. أما راهو مثال يوسف، c'est un très très grand تنجم joueur. تاخذ l'information كان من عند l'Espérance أي، كان الباقي ولا من عند officiel. Joueur الحقيقي. De toutes les façons, Youssef, c'est un très très grand joueur. اه oui. Il passe par une période difficile, donc العباد بالعكس تقف معاه وتصفق له، limite كان خرج ما Bien خرجش. sûr, Et ouais. c'est comme ça la vie، شميته وكل وحدات وكل. Je déteste ça وليد. يوسف المساكني راهو légende في الكورة الحقيقة معناتها اللي هي عمل. Déjà الرجعة نتاعو رجولية مكواجي ياسر معناتها. وكي خليل ويوسف كي الخوات شنو. هي ال génération هذيك لطف. تعرف ال génération هذيك ما تتعودش. اسمع، ما عادش نحكيو على الكوره، يقول لي خلي شنو. برجولية malheureusement ال génération هذيك ما هزتش titre مع l'équipe nationale، l'équipe nationale نحكي، مش الترجي. الترجي هزوا ال Champions League، فماش ما نجموش يهزوا اكثر. الترجي هز، مع الترجي هزوا ال Champions League، فما فماش plus gros que ça. اما مع l'équipe nationale وقتها، l'équipe هذيك plus جوارات شوية من l'Étoile وقتها وشوية اللي يجيو من برا ودنيا هذوكم هزوا الشان، تذكر الشان؟ 2011 هزوا الشان، هزوا الشان، voilà. قال لك هزوا الشان، هكا برشا كتبوا هزوا الشان. شفاهم؟ تليفون. برشا ينجدوا على خليل، خليل صعيب برشا راه. Impossible، ليه impossible يجي؟ صعيب برشا. ليه impossible؟ Stream impossible، ليه؟ انا نعرفه ساعة. اي باش قولك في stream؟ يهديك، قولها تنقص لنا من الفرنسي. احكي بالعربي. باهي، نحكي بالعربي. شنو اخر تحبوا تعرفوا؟ شكون اللي بحذا؟ قالوا لك اجا live جوبا، قالوا له، قلنا ما في باش نعملوا له فازة، خليها surprise surprise. اي تو. باش نصدم. تعرفوش عليها وقتاش نجي ندق الباب و قالت لك خليل. اه، خليل was my crush كي كنت زهرونة، ربي يهنيكم يا محليها. لا لا. Sorry، he's married. ليش متفاهمين في ال relation؟ انا صاحبتي مشهورة وتعبت. ايه، مازلت باش تتعب برشا، باش تتعب برشا. كيما قلت لكم قبيله، راهو زوز مشهورين مع بعضهم c'est très dur. عبد مشهور c'est très très dur. فما des gens qui ne supportent pas. Par exemple, Khalil ne supporte pas mon caractère à la télé. وكي يقول لك ما نحبش. انا نعرف مريم اللي هي صغيره، نعرف caractère واحد اخر. برشا عباد راهو ويجي نقول لكم c'est très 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 dur. Il faut être très fort de caractère باش نجم تكون مع عبد معروف. قال لك ساحلي، مريم كانت ال crush نتاعي كنت صغير، ربي يهنيه. No، thank you. ما يتبولدوا. ايوه، شو وين؟ راني والله نعرفهم، راني ملا. استنى يا مريم. مريم، احكي لنا على جانجو. جانجو كان بودي جارد نتاعي. جانجو جانجو؟ جانجو جانجو، ايه، كان ال sécurité نتاعي. جانجو اللي جانجو جانجو، توا إيه. مع شو اسمه joueur، نسيت اسمه. ما نعرفش خليل شكون، شنو لقبه الشباب؟ وريني ال king. هاي، خلينا نوريك ال king بتاعي. عجبني كيفاش قلت لهم ال king. Wait، where is my little baby؟ اها. يا مامي. شقاولك يا ربي؟ شقاولك فيه؟ استنى، خليل خليل. نعم. خليل. يا ريت عندي خليل ثاني. خليل راس خليل. انا déjà نموت على راجلي. نفس كمل. العينية. جاني الثاني هكا. هكا في خليل شريت حوايج Espérance. اي، عنده تبديل. بازا. واه، hello، استنى، تي اسمه مكتوب بالتالي كامل، واه، كيفاش ما عندوش؟ نلعبوش راهو بال بابا غار قال كيفاش يا اخي ملابسين l'Espérance؟ يقولوا باي، اسمع، باي. شنو عملنا فيه؟ ليه باي يقولوا؟ يا اخي خلي اخرج منه الموضوع كيما بابا نحن كيف خليوه يحب اللي يحب لك شيخنا نحب l'Étoile. حتى شنو ريب؟ شيخنا يحب l'Étoile. شنو ما بانش. يا محمد يا ربي. يتقرمش راهو يتقرمش. سنين نلقى لك التصويره. ويرقد تو اليوم. بارك الله عليه. معناتها il fait ses nuits معناتها. Il fait ses nuits à fond. مش تضحك بس شو لابس l'Espérance. ريت واسمه مكتوب. وخليل شو عامل معاه؟ Gaga. محبة. والله il est gaga le petit. C'est génial. عجبك الجو في ال stream بالله؟ Franchement c'est sympa. هاي نقرا ماوتي love you، I love you. يا مريم توا ولا باش معروف ال stream. قالت برشا كتبوا لك. تقرب من العباد les fans، علاش ما تحلش des lives ولا حاجة originale برشا وتنجح معاك برشا وزيد تبدا مرتاحة تحكي على راحتك وجيب لنا معاك خليل بالسيف. مستحيل. كي انا نحلم ساعة باش نحل live في Geek. برجولية مريوم ياسر نشوفك تحل live وين ياسر راك تحل live وين. ما يخلينيش. تراك مش normal. ليه ما يخلينيش؟ خاطر يعرفني نجم je dérape. اسكندر شمام جبدو، اسكندر شمام ولد خو خليل. مش اسكندر شمام الكوارج. هاي في l'Espérance. انت مش تنجم تديرها باش تديرها. اي هذاك عليك. انت راهو كان تشوف دودو شنو تحكي ساعات. راها هاي انت تقولها كي يزي امبارح دايرنا. اي شنو ال signe astrologique نتاعك؟ انا taureau، راسي صحيح برشا. انا taureau، double taureau. اي من علاش نتفاهموا احنا. signe نتاعي اقوى حاجة كان تحل live، ليه والله zéro chance. Impossible. تو ديما تعمل علينا طلبه. تو نجي نطل عليكم هكا قولوا لصحري بحري جيب لنا ماو جيب لنا ماو، اما باش نحل live j'ai pas le temps la vérité. عندي bébé في الدار ونخدم وزيد لازمني نتلهي بداري و j'ai beaucoup de choses à faire la vérité، organiser mes trucs وكل، donc c'est pas facile. تنطلوا على جوبا برشا قالوا لنا طلوا، اماني قالت لنا طلوا على جوبا، تنطلوا عليه ان شاء الله. لي باز يا اخي وين مشيت؟ احكي لنا على شنو؟ اما هذا Kick stream مش كيف تيك توك. تيك توك je déteste. بلي الي عندي هنا كل شيء الا تيك توك. Non cheap على الاخر. لا والله انا راهو j'ai changé d'avis ال période هذاك. لا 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 catastrophique كمان، c'est une catastrophe. شو تلقى des trucs sympathiques. صحيح. Par exemple تشوف حاجات على l'immobilier، تشوف على par exemple des pays des destinations، تايلاند وتراك بالي وترا ميامي وتراك البلايص، ترا حاجات مزيانين هكاك. Mais تيك توك اللي راه فيه في تونس oh my God C'est vrai. لا حاله. شو اسمع هذا catégorie نتاع تيك توك ياسر low ياسر ياسر ياسر، malgré que فما زوز ولا ثلاثة ils sont باهي ils sont هكا. ريت تيك توك c'est dégoûtant، malgré que فما عباد dans leur domaine في تيك توك طيارة في تونس موجودين. ضحى كاسحه apparemment. انا راني je ne regarde pas. كاسحه كاسحه يقولوا ضحى كاسحه à fond dans son truc، mais انا سامحني je me vois pas ندخل نحكي في تيك توك ونشتحلهم بالدراك. ضحى تعمل show. هي كيفاش تحب تقعد؟ اي ما وصلت ل un niveau. ما عنديش وقت. ايه ليه انت ليه تعبت بطاله تيك توك، تعبت بطال ما عنده ما يعمل. انت ما يوديكش ليه؟ اما ريت رد بالك، ريت فما niveau معين راهو ça devient خدمة معناتها. ريت ضحى توا oui، ما حتى كي تجي تحكي نهار اخر تقول له تجي تحكي مع des hommes d'affaires what you do in life، تقول له I'm on تيك توك. قول راني تيك توك في دبي. ليه ما يقدروكش؟ يا ودي طفلة affichée partout في دبي. Affichée dans un domaine pour les enfants، pour les الوجه الاعلاني راه كيف نفسر لك وجه الاعلاني بالفرنسي. Non je comprends، dans son domaine c'est bien mais ليه الحالة عليبي c'est le visage de TikTok dans le MENA. اي في بالي oui mais. معناتها انا mon but dans la vie c'est pas TikTok، c'est تصورني انا j'ai un but dans la vie sur TikTok. معناتها TikTok c'est عبد يحب يعمل يدخل حاجه. اي فما شيء. فهمت؟ فما في الدنيا فما des levels. Bon والله نحن انا خاطر جبناها invitée الحقيقة ضحى، on a un peu changé d'avis par rapport لل ومش خدمة TikTok. TikTok نتاع عبد ما عندوش ما حد شيء ما يعمل في حياته، بطال، عبد بطال تيك توك. تنجمش تكون انت خدام موجود في تيك توك، ما عندكش tu n'es pas carriériste، avocat على تيك توك ولا femme d'affaires ولا entrepreneur ولا star في تيك توك. هي مثلا ضحى ولا entrepreneuse، هي معناتها عندها تيك توك. À part تيك توك، هي حسب ما تحكينا، à part تيك توك عندها خدمات اخرين، فهمت؟ خدمت برشا حاجات، تخدم توا عندها افاريات كيما ما قالتش، هي قالت لنا، bon قالت لنا نحن ما قالتش في ال live. اي من بعد كي تعمل فلوس. Bien sûr، au début quand t'es surtout، ce que je suis en train d'expliquer aux jeunes، اللي انت كي تبدا في تيك توك راك ما عندك ما تعمل فيه، ما عندك حتى شيء باش تعمل. اي اما هما توا بعد هي parce que تعلمت برشا حاجات، قرات حاجات، استغلت ال fame نتاعها باش توصل تعمل حاجات. حاجة باهيه. اما مش الناس الكل تنجم تنجح كيما Bien sûr، bien لازم تعرف اللي ضحى c'est une exception. Donc ما تجي، انا ما نجيش نشجع les jeunes كي يمشيو لتيك توك. ليه؟ وحده. اي نشجعوا ساعة déjà les ضحى c'est باش يقراو على رواحهم. Oui، نشجعوا une seule personne عملت. سامحني، لو مش تونس كاملة باش تنجح. وحتى ثم هذيك حتى في ال exceptions ما نحسبهاش، ما نحكيوش عليها، نحكيو على الباقي. Grosso modo تيك توك c'est de la merde. انا نحب مش نضحك الحق، خاطر يعملوا لي حاجات. حتى واحد في الشارع مطيش اللوطه يحل تيك توك، انا سامحني ما نحبش نتفرج فيه، نبدا je scrolle نلقى c'est de la bassesse pure. Oui، malheureusement. Après فما عباد sont très sympas sur TikTok. راه شوف، تجيوش تخرجوا وتقصوا وقالت وهذا، non. ليه؟ Normal. On n'est pas là dans واحد، it's different. فما catégorie في تيك توك اللي هي c'est une seule catégorie عندي. من بعد تلقى هكا les personnes hyper connues. توا فما مثلا catégorie معينة في تيك توك يخدموا des jeunes محليهم، عندهم agence اللي هي بيهم، يعملوا هكا في des placements de produits بذكي. ايه. فهمت؟ كيما زغرونا بنت هيلا ووائل، je sais plus comment s'appelle، بيا. اي بيا. بيا très sympa، c'est نعرفها زغرونا هي. D'ailleurs, Paf, c'était l'amie de sa maman et son papa. La petite, je l'ai vue dans une collaboration مع Parafendri et j'ai تصور، elle était trop mignonne تتقال. Elle est sur TikTok, mais elle est cadrée. أمها وباها شادين لها تيك توك نتاعها، تقرا على روحها. Mais de base اللي ترى فيهم هذوما الكل اللي طالعين، كل مرة تلقى واحدة طالعة ولا واحد طالع يخرجوا واحد. هذوكم اي هذوكم على روحهم. لا، هذوكم على رواحهم، على شوف، في تونس راهو فما trois personnes اللي هما طيارة ياسر في تيك توك، معناتها ضحى وزوز اخرين، وبعديك الاخرين كل. شنو؟ في تيك توك. اي فما اللي UGC يوسف. لا، هذوك اللي يعملوا contenu، نحكي على ال live تيك توك stream، معناتها نحكي. خاطر هو فما زوج حاجات مريومه، فما ال live، معناتها ال live تيك توك، وفما اللي يخدموا معناها Streaming كيفنا نحن. لا لا، يخدموا معناها des يعملوا des campagnes وكل معناها. UGC. اي UGC، كيما بيا اللي تحكي عليها هي، فهمت؟ اما l'exemple نتاع ضحى ما فماش منه برشا بالحق، معناتها الطفلة عرفت كيفاش تقدم بروحها. وعرفت رفيق عوي وكادير هما الحقيقه. نعرفهمش الحق نتاع ربي. La seule اللي هي صارت نبذه بيناتنا، en fait pas نبذه، un moment مرة دافعت على نورس وكل شيء، يا اخي انا j'ai fait une petite remarque على ضحى، donc peut-être elle s'est énervée على الفازة هذيك وكل شيء، تفضت الحكاية quelque temps، بعثت لي pour le bébé et ça m'a touchée à un point inimaginable. ملي كنت حطيتها في بلاصة معينه، الطفلة هذيك حطيتها في بلاصة اخرى معينه، كبرت في عيني بالكدا، même si peut-être انا وجعتها، parce que انا نوجع راه. Peut-être que صارت الفازة هذيك خايبه، قلت صح بريم، tu as vu، au final tu as fait mal à la fille quand même. اما هي Regarde, elle a fait un pas et. نتاع رانا on enterre la hache de guerre. صحيتك. رانا هنا صفحة محلاها. اي. T'as compris et j'ai adoré، عجبتني. لا لا، هي جي راهي قلت لها وفرحت بها وقلت لها ان شاء الله نفرح لك، ان شاء الله كيما را كيما لا عندك. كيما لا ريتها sait jamais. بالله. قلت لك عرفتها مرة mais on s'est jamais parlé. ريت في وجهها. عمرنا ما انا حكينا مع قبل كنت بعضنا نشوفها لا في حتى التيك شيء. توك، كي كنت نشوفها في التيك توك كانت تولي normal. اما كي ريتها مني ليها طفله راهو شبابه برشا. مريوم ما فديتش من عيشة فرنسا وعبيدها. علاش باش نفد؟ انا نعمل نصنع جوي في كل بلاصة نمشي لها. Paris c'est Paris، France on est tout le temps à Paris. D'ailleurs رفقه elle est de Paris، ça fait قضية عندك قضية من 25 ans. انت عندك 25 سنة. 25 ans Paris. ما شاء الله، 3 ans Paris. احكي لهم على باريس كيف ولات بدلت. بدلت برشا، بدلت برشا، ما الواحد يبدا كما قلت وين تلقى جوك وخدمتك وصغارك. مكتوبك صحيح. استانست. Oui. Mais تونس تقعد تونس، تتوحش تجي. شيش ما بالك تاخذ من باريس لتونس اسرع من تجي من صفاقس. مريوم علاش بطلت برنامج مع ياسين في الحوار؟ هاي هذيك énigme. هذيك ما نجمش نحكيها. Énigme، اقسم بربي قاع. Si vous êtes intelligents، باش نفسر لكم حاجه. كان فما برنامج، البرنامج هذاك قلق لي راحتي، توقفت على خاطر البرنامج هذاك. لا. جيت باش نتوقف على البرنامج هذاك، يا اخي البرنامج هذاك il a disparu، ما عادش موجود. وشكون جاي باش يعمل برنامج؟ انا. ومن بعد انا مانيش، هذيك هي الحكاية. ومن بعد في وسط حكايات انا عطيت لكم ملخص. خبيله خبيله، كل شيء، اسمعني، كل شيء بالكتبه راهو مريومه، ما حق كل شيء. ادخل في الكادر دودو. هاني في ال cadre. J'aime tellement, je te regarde depuis que je suis enfant, je t'aime énormément, je trouve que tu as un cœur vraiment adorable. Merci. Merci beaucoup ma chérie. محلي محلي ال message. محليك. اسمع، محليهم على الاخر راهم صحابنا اللي تبعوا معنا. اسمع، non mais c'est génial. محليهم بالحق محليهم، وليت حتى الاسئلة نتاعهم ياسر محليهم. اسمع، partagez le live à vos amis، خلي يدخلونا برشا عباد. تعرف يدخلونا ال problème c'est برشا. quoi ولا؟ C'est quoi؟ Il est اللي توا ليه؟ ترامب باش يضرب يفرقع. ليه؟ على خاطر فما الريال وبايرن. Mais il y a des jeunes, ah, tout le monde برشا يتفرجوا regarde. في الكورة. توا هو بدا. تو دير. وقت يوفا. 2-0، بايرن ربح الريال. شنو هي؟ قريب يوفا normal. هاي ملا كي تكملوا ابعثوا لصحابكم الكل باش نزيدوا نتلموا. زيدوا كان عندكم اسئلة المريومه، اغتنموا الفرصة مادام هي بحذينا، كان عندكم اسئله. تو مريوم. يلا. ميسي ولا كريستيانو؟ لا، كريستيانو ميسي non، c'est pas mon. صاحبتي راهي. بس تعرف كان كريستيانو. يزيو بلا. دافيد بيكا. اما انا نموت على برو بيكام. اوه ما عندي ريتو حتى. عزيز. دايوغ انا ملي صغيرة نقول انا كيما فيكتوريا ودافيد. يا اخي. على انا وخليل. Juste انت تعرفش تغني كيما فيكتوريا. خاطر عليك اللي هي تعرف تغني معناها. ليه اجا نقول لك ليه انا فيكتوريا ودافيد j'aime bien، خاطر هكا كيفاش هما وكله، ان شاء الله يا ربي انا. قال لك شكون اقوى axial في العالم مريم؟ شكون؟ شكون؟ خليك شامي. في العالم. عندك راح نقول joueur اخر، خليه يخرج لنا من الكوبا نتاع التليفون. دار تتبدل. Même s'il n'a pas été ديما axial alors Khalid, hein, كان arrière gauche. آه. Je viens de connaître. Mariam, you are iconic. I know, thank you. سنة. Ton âge, j'ai 39 ans. باش نعمل 40 سنة، حتى حد ما يمني كي نقولها الحكاية. قداش هي؟ باش نعمل 40. شكون؟ بوشي باس ليه؟ شكون؟ رفكم. وين وينك؟ وين سليم؟ وين؟ تي وينك؟ ها هاي. يا سليم، يعطيك دودة يا سليم. عملت compte سليم. J'adore. ريفكوف. Hi ويفي، we love you. سليم عندها les caftans اللي عبية في تونس في المول باك عملت وفي عليها دبي. مقطع. حرير عنبر. D'ailleurs tu peux voir ce qu'elle a، c'est très sympa. اي، عندي منها. تعرف الباج. امين يخدم coiffeur 11 non. Non. La première fois دبير في فيديو ما ترش ما تترشق، شنو هي؟ ما ترشقش شنو؟ علينا شنو؟ ما الو. ترش- شبيبة ما يزيد. ترشقش live شوية، ما ترشق. لا، معناتها ما زلعتهاش. اه. لا، رايده رايده، خليوها رايده، يهديكم رايده. لا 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 لا، ما نترشقش، معناها ما نقلبش الدنيا ولا. معناتها رايده. اه باهي، OK، لا لا لا. Cool. عاقلين عاقلين. تو قداش عندك ما سافرتش ما؟ ملي ولدت. هي. تعرف وقت سافرت؟ في ال neuvième mois. في بالي سمعت. في التاسع. مهبولة. في التاسع، طلعها طلعها هابطه، طلعها هابطه. عطاك طلعها تاخذ Air France. ليه Air France. Transavia. Transavia يطلعوك حتى نهارتها. تطلع. انا ركبت لي في مخي انت باش تولد غاد. اي، j'ai failli. اي، هو يوسف قال لي راجل باش قلت له. كنا وقتها c'était c'était كل شيء. ال programme، اما من بعد وقتها خليل كان في وقتها في في المغرب كانوا. ليه وقتها مشاو؟ يا اخي وقتها خسروا وروحوا، donc قلنا نولدوا في تونس، خاطر هكا ولدي prendra la nationalité anglaise، donc زيت نجي نولد في لندرا. حبيت معناتها بحذايا ماما وبا وعائلتي واختي جاية والناس. ليه وراك محصورة voilà. توا؟ راك محصورة توا، بعد لازم يكبر شوية ودرا شنو. شنو صار من les campagnes مش من البلاد؟ شكون من ال campagne؟ لا، مانيش من ال campagne انا. شنو هي؟ Compagnie. Compagnie. قال لي les compagnies مش من البلاد اللي يطلعوا المراحب ولا ça dépend la compagnie. انا مش من ال campagne. شو اسمع. مشيت، اي صحيت، من compagnie. اي، مش من البلاد، c'est les compagnies qui décident، مش les compagnies كلهم. محلاها، قالوا لك محلاك يا مريومه. Je trouve que tu as vachement changé ces dernières années. Vraiment, ça te va. Bravo. Merci beaucoup. ميلا. قال لك ما ترشقش، معناتها ال nombre de vues ماهوش طالع كيما العاده. انا قلت لكم الاولاد. كيما العاد فما ماتش. فما ماتش وانتم ما بارتاجيتوش. نوريك فازا. انتم ما كنتش قاعدين تبارتاجيو. قالوا لك moi je t'aime très fort، je suis fan de toi depuis longtemps، plein de bisous. هذه شاشة ترابيز. طيب، باش نراجع الشات في وسط l'écran باش يخرج لهنا. Déjà لازمكم vous partagez le live de شو الفاز شو. De deux، on est en plein match. ريتو الشات، ريتو ولا؟ ايه. ها شو. اسمع، ربي قالوا لك كيفاش كانت l'expérience تاع 7 صباح. استنى، هاني راجع لك على 7 صباح. ريتو الشات ولا؟ ايه. تحب تولي ما عادش تنجم تقرا حتى شيء. هذه فاز زنوني. وريوها الاولاد، زنوني ترينو، امشي امشي ورا بعض ورا بعض. زنوني ترينو. زنوني c'est un streamer ديما يعملها الفاز هذاك، جبناه يا اخي علمني. Coucou les babies، c'est quoi زنوني ترينو؟ زنوني c'est un streamer. شكون guest؟ مرحبا. Hi babies، ميشكات is in the house. Hi my love. كوا ما ريتوش بعدكم، عندكم برشا. ساعة كنا مع بعضنا قبيلة، يعطيك دودة يا baby. ميشكات هي l'associée نتاعي. هاو طلع، هاو قاعد يطلع les spectateurs. هاي تعرف عليه خاطر عملنا الترينو. هاكا شو الترينو يمشي، شو يكتبوا coucou les babies. يا اكتبوا لي coucou les babies الناس الكل ترى. ايا، ونحبكم vous partagez vos lives والناس الكل بالحق تجي. فك عليكم الماتش هوني خير الحق تاع ربي. هاي coucou les babies. بايرن ريال اكسح منا. كما جيت تسحب معاك ولا نعملوا live. بالحق ايوا، علاش جبتني اليوم انت ليلى؟ نسيتوا الماتش. نسيت الماتش، يعطيك الدودة. Donc ماو توا l'intérêt ça y est جملة. لا، c'est fini. كهو. باش تعمل ال télé نتاعها. لا. تحل التلفزة، تحل ام قناة. ها تعرفوش علي شنو. ما عادش عندها ال charme نتاعها اللي نحن عشنا به. شو يجي نقول لك، ريت احنا بعدنا احنا. في التلفزة. C'est fini، اللي يجيو من بعدنا الكل شكروا البحر. بعد génération هذيك الكل. الكلهم شكروا البحر، شكروا البحر بالحق. صحيح، توقفت. ما فما حتى حد عمل buzz كيفنا احنا، ما فما حتى حد التوا معروف كيفنا احنا، حتى اللي يجيو من بعدنا تعرفوا شوية عام كلو كابوت. باهي، الماتيكس. معروفين احنا التوا، انا التوا معروفه. الماتيكس قال لك مريم. تعرف عندي قديم مانيش في التلفزه، عندي قديم. 5 سنين. 5 سنين مانيش في التلفزه، تو العباد الكل تبع فيا. باهي مريم، قال لك الماتيكس: on a remarqué le changement significatif de ta personnalité entre مريم ومريم، مريم تاع قبل ومريم تاع توا. وانت ك maman، si tu avais le choix entre مريم تاع قبل ومريم تاع ولا maman، laquelle choisirais-tu et pourquoi؟ Merci. محلاش. مريم توا la maman، على خاطر je suis beaucoup plus responsable. ناموسة، شكون كتب؟ سليم يا ناموسة. مريم تاع توا، مريم en tant que maman احن. انا j'ai toujours été حنينه، mais نوري توا الحن تاعي، je suis plus responsable، نخمم برشا، نستحفظ على برشا حاجات. قبل كنت فرفاش. برشا، إيه، مركزة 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 أكثر، مركزة أكثر. قبل كنت مركزة على التلفزة والانستغرام. تحب تجيب صغير اخر؟ والجو. قالوا لك تحب تجيب صغير اخر؟ لا، كها يس. حيد. يس. يس. مم. easy حاي باهي. 7 سبايع، احكي لهم على ال expérience. 7 سبايع عملتها على خاطر شانو وقتها باش برحمة والديك تذكرها l'assistante. حبيتها هي تمثل. L'assistante اللي نحن نصوروا وجينا بكري، انا ومريم نهارتها جينا بكري مش normal. تتذكر فما نهار جينا بكري نصوروا؟ شنو؟ فما نهار. فما سؤالات ياسر يدوخوا لهنا، تنرجعوا. فما نهار انا وياك جينا بكري نصوروا مش normal. ونحن still نصوروا ل 11 ولا نص. قعدنا نستناو. ليه، وقعدنا داخل فك البيت. تتذكرها ولا؟ إيه. وراكي ودراكي كيفاش هزنا النوم، انا على canapé وانت في الفرش ورقدنا وكل شيء. نسينا. وجي فيق فينا l'assistante، دارت له مريم، قالت له امان تجيب لي شوكولا ولا. اي. قال لها يا مريم في ال Four Seasons. اي. انا ما عادش نجم بالضحك. قلنا ديما نخدم فيهم يا حسيك. وانا وياك ومره عقب. ونبداو متكين. انا وياكم مره. معنا شانو. انا وياكم مره. ريحته معنقه شانو وقتها. عملنا فيه واللي ما يتعملش. وبعلوش ليه باهي الشله ذيك، اما البرج راسي تكون فيش البرج. والله tu sais quoi، là je suis en train de le regarder، لقيت دراوين في التلفزة، un truc حطولي خليل، نزلت نلقى 7 سبايع، عاود تفرجت فيه الكل على خاطر شنو موتوفيت، donc عاود تفرجت فيها. هي مخايب. Non, c'était sympa. Mais c'était débile en fait. C'était débile. Un truc débile, mais bien.